بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مشاهدينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم مساء هذا الأربعاء، ومع برنامج بوليتيك في بوليتيك في حصته الثانية بعد غيابه الصيفي. سوف نتحدث اليوم عن موضوع مهم جدا، موضوع استراتيجي وله علاقة بالمواطن وبالساكنة، له علاقة بالتنمية بصفة عامة، ألا وهو مفهوم التنمية الاجتماعية أو مفهوم التنمية المحلية بولاية الواد، ما تعلق بالجماعات المحلية وبالساكنة وكل الفاعلين على مستوى الاقتصاد أو على مستوى الاجتماع والحركة الاقتصادية والاجتماعية لهذه الولاية النشطة حقيقة، والتي ربما الساكنة تطلب الكثير من المشاريع وكثير من الآفاق التي تتطلع إليها في ترقية هذه المدينة في جوانب عدة من جوانب التنمية. عندما نتحدث عن مفهوم التنمية فهو مفهوم واسع فضفاض، ويصعب أن تحدد مفاهيمه كلها نظرا لأهميته ونظرا لاتساعه كما أسلفت، ولكن سوف نتحدث عن جوانب التي لها علاقة كما أسلفت بالمواطن، عن الجوانب الاقتصادية والجوانب الاجتماعية الخدماتية التي لها علاقة مباشرة مع المواطن في خبزه وفي مدرسته وفي شارعه وفي كل جوانب الحياتية المتعلقة بحياة الساكنة. لي الشرف اليوم أن أستضيف أساتذة أفاضل من المجلس الشعبي الولائي. أتحدث عن الأستاذ يحيى بنين، وهو سياسي وربما مر بكثير من المجالس المحلية، بدءا من المجلس الشعبي البلدي، المجلس الشعبي الوطني، واليوم في المجلس الشعبي الولائي. لابد أن له خبرة عريضة طويلة في مجال التنمية، بحكم أنه كان مسؤول تنفيذي كرئيس بلدية، وكان مشرعا في البرلمان، وأيضا مراقبا في المجلس الشعبي الولائي. أهلا بك الأستاذ يحيى. أهلا أستاذ أحمد. أيضا معي هذا الشباب، أيضا الشاب الناشط ورئيس ربما المكتب الولائي لحركة أو التجمع الوطني الديمقراطي، وأيضا له خبرة، أيضا مارس عدة مهام في المجلس الشعبي الولائي والمجلس الشعبي البلدي لبلدية الواد. أهلا بك فارس. مشكور سي أحمد على الدعوة. أيضا معنا الدكتور النشط والقيمة العلمية والفكرية والحركية الأستاذ الدكتور جمال الزواري. أهلا وسهلا بك، وأنت رئيس لجنة التنمية والاستثمار والتشغيل في المجلس الشعبي الولائي بالوادي. أهلا وسهلا ومرحبا بك دكتور. أحمد، بارك الله فيك على الدعوة. أيضا معي هذا الشاب أيضا النشط أيضا وله خبرة في التسيير، كنت عضوا في المجلس الشعبي البلدي السابق أو الولائي. لا، كنت في الولاية. عهدة جديدة، وهذه العهدة جديدة، ونشط سياسي في حزب التحرير الوطني وعلى مستوى المجتمع المدني. سيد يوسف ديدي، أهلا وسهلا بك. أهلا سي أحمد، ومشكورين على الدعوة. أبدأ بك سي يحيى. عندما نتحدث وأنت صاحب الخبرة العريضة الطويلة في مجال التنمية، ربما السؤال بقدر مفهومنا للتنمية على المستوى الشعبي، المشرف على التخطيط الاستراتيجي للتنمية في هذه الولاية، أي معناها وما هو دور المجلس الشعبي الولائي من حيث الاستشراف، من حيث رصد الضعف، رصد الاحتياجات، رصد ما يسمى النقائص الموجودة في هذه الولاية. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. شكرا لكم أستاذ أحمد ديدي على هذه الدعوة الكريمة في قناة التحرير، التي ألفت أن توجه لنا دعوة تلو الدعوة. ويعتبر الإعلام السلطة في اعتقادي الأولى الآن، السلطة الأولى من أجل تنوير الرأي العام. وشرف لي أن ألتقي مع الزملاء، لا أقول في الأحزاب السياسية، أقول في العائلة السياسية. نحن عائلة سياسية واحدة، بدءا بالأستاذ فارس بلباسي المنسق
الولائي لحزب جبهة التحرير الوطني، المنسق الولائي لحزب التجمع الوطني الديمقراطي، ونائب رئيس المجلس الشعبي الولائي لولاية الواد، والأستاذ يوسف ديدي ممثل حزب جبهة التحرير الوطني ورئيس لجنة الاقتصاد والمالية، والدكتور جمال زواري رئيس لجنة الاستثمار والتنمية والتشغيل بالمجلس الشعبي الولائي. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون هذا اللقاء إضافة من حيث التنوير المعرفي والفكري والسياسي والاجتماعي وكذلك التنموي لساكنة ولاية الواد. في البداية باسمي الشخصي وباسم المجلس الشعبي الولائي وباسم حركة مجتمع السلم نبارك للسيد والي ولاية الواد قدومه إلى ولاية الواد وترقيته من أمين عام لولاية قسنطينة إلى والي ولاية الواد، متمنين له رفقة الطاقم التنفيذي مرفوقا بالسادة رؤساء الدوائر، متمنين له النجاح في هذه المهمة الكبيرة التي أرثها وال عن والي في تراكم الملفات، لا سيما ملفات الاستثمار، ملفات الأراضي الفلاحية، ملفات الأراضي السكنية، النقص الواضح في التنمية المحلية. تمنياتنا له جميعا كعائلة سياسية بالتوفيق والنجاح. هذا رقم واحد. متمنين كذلك في قادم الأيام أن تشهد ولاية الواد احتفالات 17 ديسمبر، احتفالات الشهداء والمجاهدين، احتفالات وولاية الواد قد يعني انطلقت بها التنمية انطلاقة قوية بإشراف السيد الوالي والسيد رئيس المجلس الشعبي الولائي لولاية الواد، والذي نهنئه ونحييه من هذا المكان. ونحن نعمل في المجلس الشعبي الولائي كجدار إسناد للسيد رئيس المجلس الشعبي الولائي وكجدار إسناد للسيد والي ولاية الواد، ليس طمعا ولا خوفا، ولكن جدار إسناد من أجل أن تكون ولاية الواد ولاية رائدة في التنمية المحلية بعين الواقع وبكل موضوعية، وبعيدا عن الأناء السياسي وبعيدا عن الشطحات الفكرية. نقول أن ولاية الواد بها تنمية محلية وبها منجزات ضخمة وبها منشآت قاعدية محترمة، وبعين العدل نقول أن ولاية الواد بها كذلك نقائص كثيرة واختلالات كبيرة، بحاجة إلى رجال في المجلس الشعبي الولائي وإلى رجال في الهيئة التنفيذية، لا سيما السادة رؤساء المجالس الشعبية البلدية والمنتخبين في المجالس الشعبية البلدية من أجل الإقلاع التنموي من جديد، من أجل استكمال التنمية في ولاية الواد. ليس من العدل ولا من الواقع أن نقول أن ولاية الواد ليس بها تنمية، وليس من المعقول أن نقول أن ولاية الواد قد استكملت تنميتها. فهنالك نقائص عدة وهنالك ثغرات كبيرة وهنالك تعطل في بعض المجالات التنموية. المجلس الشعبي الولائي على غرار سؤالكم الشيخ أحمد يعمل جاهدا من أجل المرافقة، واستسمح الزملاء بأن أقول أن المجلس الشعبي، أنا أتكلم على عهدات سابقة، كل يعمل على شاكلته، وبالمناسبة يعني نبارك جهود كل المنتخبين السابقين ونبارك جهود كل الهيئات التنفيذية السابقة. ولكن بودي أن يعني في بداية اللقاء كنت أتناقش أنا والأستاذ فارس يعني بعدد تقريبي عن حركية المجلس الشعبي الولائي بكل أطيافه السياسية وبكل لجانه المختلفة وبكل هياكله، رغم أنه يعني في المجلس الشعبي الولائي يعني كمجلس 39 فينا ما عدا الأستاذ فارس بلباسي الذي كان سابقا نائبا لرئيس المجلس الشعبي الولائي، وكمجلس الشعبي الولائي فينا 3 كانوا منتخبين رؤساء بلديات فقط، رغم يعني قلة التجربة، غير أن يعني العاطفة الاجتماعية لأعضاء المجلس الشعبي الولائي والحرقة السياسية والحرقة الاجتماعية جعلت هذا المجلس الشعبي الولائي يعمل بديناميكية كبيرة جدا. قد يقول قائل لم نراكم، نقول يعني نحن في الميدان متواجدون. اسمح لي أقول لك شيخ أحمد أن لجان المجلس الشعبي الولائي هو ماذا بي تعطيني الصورة الحقيقية للمجلس الشعبي الولائي في هذه العهدة. عندكم سنة الآن تقريبا وانتخبتوا، لأن في صورة سلبية مأخوذة شعبيا ربما عن المجالس الشعبية الولائية السابقة، لأن هناك فراغ كبير
وخطير جدا في تخلف التنمية في الواد، ابتداء مقارنة مع ولايات أخرى ربما الواد أكبر منها، الواد منتجة أكثر منها، الإنسان السوفي حركي وفعال، وربما راح نروح من بعد مع اللجان في الحديث عن القطاعات والتخلف فيها نقطة. ابتداء إذا ضع لي صورة على المجلس الشعبي الولائي نحن عندما في عهدتكم. نتكلم عن تفضل. المجلس الشعبي، نتكلم على الكمال. تفضل. نتكلم على أننا يعني لدينا صفة الكمال. أكيد. نتكلم بكل موضوعية وبكل واقعية. نعم. أن المجلس نعم. الشعبي الولائي في أن المجلس الشعبي الولائي أولا رئيس المجلس الشعبي الولائي رئيس محترم وله خبرة في المالية وعنده باع سياسي كبير، وكان يعني إطار في الدولة، وكان إطار منتخب في بلدية الواد ومارس المهام المالية. تكلم على أن المجلس الشعبي الولائي متوازن ومتوافق سياسيا بكل كتله السياسية، الأفلان، الأرندي، حماس، المستقبل، وصوت الشعب، وحركة البناء. نتكلم على أن المجلس الشعبي الولائي يخوض تجربة ويصحح مساراته يوم بعد يوم وشهر بعد شهر، ويكتسب الخبرات المتتالية. في نقائص في بعض الثغرات، ولكن أقول لك بصفة عامة المجلس الشعبي الولائي قفزة نوعية، وهو الآن مرافق طيب حقيقي. هذه القفزة النوعية وهو مرافق حقيقي نعم. للولاية. في هذه القفزة النوعية نريدك تقارن لي بين المجالس الشعبية الولائية السابقة وما هو جديد هذا المجلس. أنا لا أستطيع على مستوى المخرجات، على مستوى التخطيط، أنا لا أستطيع لا أستطيع أن أقارن. ممكن الأستاذ فارس يقارن، كان في المجلس السابق والمجلس الحالي. أنا أستطيع أن أتكلم لك على رؤية سطحية للمجالس السابقة، أتكلم لك على عمق هذا المجلس الشعبي الولائي الذي يشهد حركية سياسية وحركية تنموية وتفاعل وتنافس داخل اللجان التنموية. نعم. يعني عدد اللقاءات تاع اللجان يعني قربت إلى 100 لقاء، بين لقاءات داخلية وبين استقبال المدراء. نعم. وبين خرجات ميدانية. يعني يقول لك الفم احنا في لجنة المالية زوزنا 10 لقاءات، سواء استقبال المدير الإدارة المحلية واستقبال مدير الضرائب أو لقاءات، رغم أن ميزانية الولاية ضعيفة لكن لقاءات قوية. يعني عدد المدراء والهيئات الوطنية والولائية التي تم استقبالهم تجاوز 30 إطار، سواء كان مدير مركزي أو مدير ولائي أو مدير قطاع أو إلى آخره. المعاينات الميدانية عدد الأيام التي يعني زارت فيها اللجان أزيد من 50 يوم خرجت فيها اللجان للمعاينات الميدانية. كي نقول 50 يوم في اليوم يزوروا أكثر من منشأة تابعة لقطاع المهتمة به اللجنة المعنية. عدد يعني المنشآت التي زارتها اللجان يعني غير متناهية، سواء في قطاع التربية على أساس، ولا قطاع الفلاحة، ولا قطاع السكن، ولا قطاع الشباب والرياضة، ولا قطاع الأشغال العمومية، ولا قطاع النقل، ولا قطاع السكن. يعني إذن في حركية. نعم. صح. لا ترى نتائجها في السنة الأولى. احنا مثل الشعب نعم. يقول مرة في عامها لم لامها. لا ترى نتائجها، ولكن تأكد أننا درنا دورة يعني شعبية، ودورة المجلس الشعبي الولائي الأولى كانت ناجحة بامتياز بشهادة كل الشركاء السياسيين والاجتماعيين والنقابيين. ونحن على مرمى حجر من دورة ثانية، الهدف منها هو يعني مساهمة في التنمية. أعطيك مثلا، احنا درنا 3 لوائح: لائحة التوقيت الصيفي، ولائحة حول وضعية محطة التصفية بكونين، ودرنا لائحة الأخرى على الطرق الوطنية. يعني لائحة الطرق الوطنية الحمد لله أعطونا 25 كيلومتر يعني طريق مزدوج، يعني 50 كيلو أخرى نعم. في مواصلة في طريق الحمراء، مواصلة يعني طريق الحمراء مرفقة بجميع التهيئة المرتبطة بها. في قضية 25 كيلومتر كشطر أول، وفيه يعني عملية ستأتي إن شاء الله لاحقا. إذا كان رحنا مع التصفية الحمد لله خرجت في المشاريع القطاعية، أعطونا كطريان في اليار، يعني الحوض الرابع في الستاب تاع كوينين. توقيت صيفي وتوقيت لا يخص الواد، يخص كل القطاعات. في توصيات يعني أرسلت الولاية، وسيد الوالي عن طريق الهيئة التنفيذية طبقا لقانون النظام الداخلي للمجلس الشعبي الولائي يرد عليها. يعني درنا لقاءات، هم السيد رؤساء اللجان والأستاذ فارس يعطيك كيف كان يعني التفاعل تاع المدراء التنفيذيين. مش مدير يجي يشرب الشاي ويروح، مدير يجي للجنة يضرب 6-7 سوايع، ب5 سوايع، ب4 سوايع، وبعض المدراء يرفقوا معهم رؤساء المصالح. صحيح، في المرافقة والمساعدة. صحيح أن المواطن ما لم يلحظ التنمية بعينه، ولكن نحن في الإقلاع التنموي، نحن في ترسيخ ثقافة التواصل بين المجلس الشعبي الولائي والهيئة التنفيذية. اسمح لي أنه الهيئة التنفيذية تاع ولاية الواد صحيح كانت متغورة، وصحيح كان المجلس الشعبي الولائي بعيد عن المشهد التنموي. نحن الآن من خلال الأخلاق، من خلال التجربة، من خلال الضغط، من خلال إثبات قوتنا التنموية ونظافة أيدينا، نحاول نرافق الهيئة التنفيذية بمختلف
توجهاتنا وباختلاف لجاتنا الموجودة في المجلس الشعبي الولائي. ربما سي فارس راح نتحدث عن المنجزات المتأخرة بالعهدات سابقة لم ترى النور لحد الآن. في أعطيك مشروع تحلية الماء في مدينة الواد لحد الآن ما وصلش الناس الماء الحلو. شوف قديش له مشاريع معطلة، تنال تاع الواد، مشاريع كبيرة على مستوى النظافة، على مستوى نحن نتحدث عن أرقام، نتحدث عن واقع صحيح. أنتم فيه نية جديدة ربما في المجلس، أنت تتحدث الآن على رؤى استشرافية، تتحدث عن حركية في مدة سنة لهذا المجلس الجديد. ربما أنت قارنت دون أن تعلم بالخور الذي كان في الماضي والجدية الموجودة في الآن. حدثني لأن الكثير يطرح السؤال، يقول على مستوى الاستشراف، على مستوى التجديد، على المستوى الاستراتيجي، على مستوى تسجيل مشاريع جديدة، لأن مدينة الواد تكبر يوم بعد يوم، أو ولاية الواد بكل دوائرها وكل بلدياتها تكبر يوم بعد يوم، ولكن التنمية لم ترافق هذا التطور وهذا التحرك الموجود على مستوى الولاية كاملة في جميع المجالات. لما نتحدث معاكم تقولوا لي كاين فيه مشاريع متخلفة رانا فيها لحد الآن. سي فارس. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. شاكرين للسيد أحمد ديدي وقناة تحرير ويب على هذه الدعوة الكريمة، لا سيما ونحن في شهر نوفمبر، شهر الثورة، شهر العيد الوطني لثورتنا الكريمة المباركة. بهذه المناسبة نهني كل الشعب الجزائري بكل أطيافه بمناسبة بوجودنا في هذا الشهر الكريم المبارك. أيضا خلال هذا الشهر المبارك الجزائر كانت على أهبة الاستعداد لحدث كبير دولي كبير، القمة العربية الجزائر وبرئيسها وبكل فعالياتها كانت على قدر هذا الحدث الكبير الجلل، ونجحت باقتدار على أنها تكون في طليعة الدول اللي تناضل من أجل القضية الفلسطينية ومن أجل لم شمل العرب. فكل الشكر لكل من ساهم من بعيد أو من قريب في إنجاح هذه الدورة في شهر نوفمبر المبارك. نعود للشأن المحلي. أولا نهنئ السيد الوالي الولاية الجديد بمناسبة تجديد ثقة رئيس الجمهورية في شخصه لقيادة ولاية الواد، هذه الولاية الكبيرة الكريمة التي لم تنل حقها من جميل. التنمية، التي لم تكن على مستوى تطلعات مواطنيها، اللي معروفة لدى العام والخاص أنه الفرد الصوفي فرد عامل، فرد خدام، فرد يخدم بطاقاتها الخاصة وبإمكانياتها الفردية، وما زال اليوم محتاج من الدولة حتى شيء. بالعكس اليوم الفرد الصوفي اليوم راهو على بعد 7 كيلو من القدرون راهو ينتج في البطاطا بامكانياتها الفرديه، بالترسيتي بالمازوت، بالطرحان بامكانياتها الشخصيه، ويستنى مع الدوله انها تدير لها البيست ولا تلحق لها الكهرباء الفلاحيه ولا الى غير ذلك. انا نقول نبدا من انتهاء سي يحيى بنين. التنمية لما نقولوا التنمية احنا ما نقدروش سي احمد نقارنوا المجلس السابق او المجال السابقة بالمجلس الحالي، لان اذا كان رحنا في المقارنة هذه رانا رجعنا للجزائر القديمة والجزائر الجديدة. هناك تغييرات كبيرة على مستوى السلطة. ربما المقارنة هي مقارنة واقع التنمية، هي التنمية سي احمد، واقع التنمية ما كانت عليه من ركود. هو نعم. الركود في ولاية الواد. انا نقول هذا الشيء مؤلم. الركود في ولاية الواد نتيجة عدة تجاوزات من طرف إطارات ولاية الواد، من طرف منتخبي ولاية الواد، ومن طرف المشرفين على ولاية الواد. احنا عندنا 3 مستويات. احنا التنمية في ولاية الواد لما نقولوا التنمية ونقولوا هنا ما هو مخططات المجلس الشعبي الولائي في هذه العهدة الانتخابية، نقول لك 3 ولا 4 مشاريع كبيرة اللي راهي تعاني منها ولاية الواد. نقول لك التينار دخلت كسبت، نقول لك طريق المزدوج، نقول لك السوق الخضر والفواكه الجديد في الواد، نقول لك محطات تصفية اللي راهي توقع أليب، راهي اليوم محطة تصفية على بعد أمتار من السكان من عمران. نعم. هذا الشيء الله غالب مؤسف. احنا لما نرجعوا للتخطيط ونقولوا علاش رحنا درنا الساب تاع كونين في المكان هذاك، وغدوه راهي لحقات التنميه والجامعه راهي بجانبه، وكونين راهي تتمدد من الجهه هذيك، وحساني راهي تتمدد من الجهه منا. اليوم راهو عاد بؤره تاع اشكاليه عميقه، ولكن الحمد لله الدوله الجزائريه بكل مؤسساتها راهي قايمه باش تقوم وباش تحل هذه الاشكاليات.
عن طريق التكفل كما راهو هدر سي يحيى على الحوض الرابع في المحطة ستاب تاع كوينين. التنار اليوم المدخل تاع تكسبت رغم انه تعطل وقريب يعود مشروع القرن، ولكن رانا في الرتوشات الاخيره للاستلامه. تينا راهو كمل راهو في التهيئه الجانبيه والنفق راهو كامل وامورها راهي واضحه. انا باش نرجعوا هنا سي احمد، انا من طبعي انا كشاب باش ديما نقول هذا مثل باش نتلفتوا به التالي نمشوا به قدام. احنا باش نبداو نتحدثوا على وش هي الاشكاليات اللي خلت النفق يتعطل لليوم. انا نقول لك نروح معك بعيد، ما هي الجدوى من هذا النفق؟ نرجع لك للتخطيط واللي الاول اللي دبر واللي شارع على هذا النفق. معليش احنا اليوم النفق جي، ولكن علاش نقول لك هكذا سي احمد؟ لان اليوم النفق راهو على بعد شهر راح نسلموه شهرين. الامور تاعها كملت. لا النفق ربما النقطه التي افاضت الكاس. نتحدث عن مشاريع كثيره مجمده، المشاريع المجمده في ولايه الواد لم تجمد في ولايات اخرى ومجمده. الروح لا هو تجميد في عده محاور احمد. هنا اذا كان نتحدثوا عن من الكورونا وهي البلاد تجمدت من قبل الكورونا كان تقشف وكان مشاريع تجمدت وكان مشاريع عندها عدم جدوى. لما مشروع انت التقييم الاداري تاعها اليوم راهو في حدود مبلغ معين، اليوم راهو الدبله والتربله وعد 4 مرات التقييم الاداري السابق. احنا ما رانا نديروا في حلول لهذه الاشكاليات، ولكن هنا سي احمد هنا جينا لهذا اللقاء من اجل ان نقول ان كاين مجلس شعبي ولائي اليوم يختلف كل الاختلاف عن المجالس الشعبيه السابقه، سواء برئيسه سي عز الدين حسني اللي نقدموا له تحيه خالص تحاني، قدموا له تحيه. نعم، تحيه في هذا رجل فاضل، انسان نظيف، انسان يديه نظيفه، انسان خدام ومعروف هذا العام والخاص وما يقدر حتى واحد يتكلم فيه، سواء بكل مكتبه التنفيذي سواء اللجان او النواب راهم قايمين بدورهم. اليوم المجلس الشعبي الولايه سي احمد اللي ما يعرفوهاش هذه الناس، لان هنا خرجنا بشق اخر ولا بطريقه اخر. احنا نقصنا شويه العمل الاعلامي، لان كما تعرف اليوم وين تكثر الضخ الاعلامي وين حتى العمل تاعك ما يكونش افيكاس، ما يكونش ربما حتى مشاركه المواطن حقه مش يكون معاكم ويتابع. انا سي احمد من حقه حتى في دوراتكم وفي مجالسكم في النقطه هذه المواطن يكون حاضر. في النقطه هذه سي احمد بالك نعطيك معلومه، ما كانش مجلس شعبي ولائي على مستوى الوطني الباب تاعه مفتوح من نهار الاحد للخميس من غير المجلس الشعبي الولائي لولايه الواد. وهذه المعلومه انا نتحملها انا. ما كانش لجان اشتغلت واستدعت المدراء التنفيذيين وكانت معاهم حازمه حتى في تدخلاتها وفي قضيه المشاريع اللي راهي مدونه وفي قضيه المعطيات اللي يجيبونا فيها المدراء، كنا معاهم موضوعيين وكنا معاهم قاسيين لحد درجه انه في بعض الاحيان انه الهيئه التنفيذيه عاد تعيب على المجلس الشعبي الولائي انه كان يحرج في الجهاز التنفيذي. ايضا سي احمد باش تكون في الصوره المجلس الشعبي الولائي هذا يسخر طاقات شابه، اكثر من 40 و 50% شباب وكوادر في اكثر من 10 دكاتره ما شاء الله على مستوى المجلس الشعبي الولائي. فيه كل التنوع الفسيفساء تاع المجتمع المدني كل متمثله في المجلس الشعبي الولائي، والحمد لله امورنا في السليم. العمل التناغمي، عمل تضامني بين كل ربما الفصائل السياسيه وكل فاعلون خليه الاعلام والاتصال عندكم لازمها تكون فاعله في الجانب هذا، لأن التشاركية الديمقراطية المواطن وشريك اليوم في كل شيء، ومن حقه يعرف أي معلومة عن المجلس ولازم يعرف كل المداولات التي توقع والاجتماعات كلها توقع. من حق أي مواطن. في النقطة هذه سي أحمد أنا أشوف أنا نبلغك أنه راح تكون كاين إن شاء الله انطلاقة لخلية إعلام قوية. هذا كان خلال آخر اجتماع تاع مكتب تنفيذي للمجلس الشعبي الولائي، وأعطى السيد رئيس المجلس تعليمات صارمة أن تكون كاين طاقم إعلامي قوي يرافق القوه تاع المجلس الشعبي الولائي. ما كملتلكش احمد في الخرجات الميدانيه رانا طوشينا كل الدوائر ان شاء الله، طوشينا 22 بلديه. ما كان حتى بلديه اليوم ما رحنا لهاش. المجلس الشعبي الولائي من خلال لجانه راه منتشر في كل البلديات، منتشر في كل القطاعات، راه يقوم بدوره. راه نحسوا في لان لا احمد كان اشكاليه لازم نعرفوها، كان مشكل تاع معلومه في البلاد. نعم. كاين مشكل تاع تضارب تاع معلومات. نعم. راهو يجيك مسؤول يعطيك معلومه تروح للميدان ما تلقاهاش. وانا في هذا المجال انا ما نلومش على السيد الوالي،
ولا مدير تنفيذي، لازم تكون كاين زيارات ميدانيه وخرجات فجائيه لكل المسؤولين. جميل جدا. باش يحطوا نقاط على الحروف ولكي تحرج كل واحد يحب يغطي على التنميه او يعرقلها في واضح. الواد. راح نرجع لكم في نقطه التنميه وما رصدتوه انتم من نقاط تستحق الطرح وتستحق الاهتمام وتستحق التشييد بها. نعود الى اهم لجنه، هي لجنه التنمية والاستثمار والتشغيل، وعلى رأسها دكتور ما شاء الله. أولا ضع هذا واقع الاستثمار في الولاية في الصورة صعبة بالدرجة الأولى، لأن الكثير من الناس يعيب على أن ولايتنا هي طاردة للمستثمر وليست جالبة وليست مستقطبة. نعم، بيئة طاردة للمستثمر وليست جالبة له. تحدثني خاصة نحن اليوم فيه قانون استثمار جديد بدأ العمل به، واعتقد فيه كثير من النقاط المهمة في عملية تحريك المستثمر الأجنبي والمستثمر المحلي في هذا الجانب. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك على سيدنا محمد. شاكرا لكم أستاذ أحمد، ومن خلالكم لقناة التحرير هذه الدعوة الكريمة، أتحتوا لنا هذه الفرصة الطيبة للحديث عن واقع التنمية في الولاية. هذا الهم الذي هو همنا جميعا الحقيقة، همنا كمنتخبين بمختلف انتماءاتنا السياسية، وهمكم أيضا معنا كإعلاميين وكمؤسسات إعلامية متابعة ومرافقة نشطة، وهمنا كمسؤولين تنفيذيين في الميدان، وهمنا كمجتمع مدني مفيد وراصد ومتحرك ومراقب أيضا لواقع التنمية بالولاية، وهمنا كساكنة كل بمختلف توجهاتنا في الرغبة الملحة للوصول بتنمية مستدامة تتماشى وحركية هذه الولاية المصنفة من ناحية الفلاحية والتجارية والاقتصادية. لكن كما قال أستاذ فارس، في الحقيقة أن العناية وبهذه الولاية لا يتناسب وهذه الحركية، أكيد التمويل لا يتناسب وهذه الحركية. نعم. في كثير من الأحيان نحن في خلال نقاشاتنا كمنتخبين وكأعضاء مجلس نقول والله يعني نظرية أو كلمة أن الفرد السوفي راه معمل على روحه وقايم بشغله ومش معمل يسأل على الدولة. في كثير من الأحيان هذه النظرة ضرتنا للأسف، أضرت بنا. نعم والله أضرت بنا كثيرا، لأننا يعني حرمتنا حقنا كولاية. نعم، خاصة في التشغيل في منطقة المحروقات. الفرد السوفي صحيح فرد نشط، فرد فاعل، فرد يتحدى الظروف، يتحدى كل العراقيل، ولكن هو في حاجة ماسة أيضا إلى الدعم، في حاجة ماسة إلى التحفيز، في حاجة ماسة إلى أن يعطى حقه كاملا ليضاعف هذا الجهد. جميل. ليضاعف هذا المجهود. نعم. لتبقى فعلا الولاية رائدة على المستوى الوطني وعلى المستوى الإقليمي وعلى المستوى الدولي كذلك. الأمر الآخر، إضافة إلى ما ذكره الزميلان الكريمان، المجلس الشعبي الولائي الحالي لعل أقول أن من سوء حظه أن تنصيبه جاء مع مرحلة التقشف التي كانت تعانيها وأزمة المالية التي كانت تعانيها الدولة، فلذلك كانت كثير من المشاريع التنموية مجمدة في إطار أن التمويل ما كانش. لكن الحمد لله الآن راهي الأزمة المالية تاع الدولة تحسنت كثيرا من خلال تحسن الأسعار المحروقات. نعم. مداخيل الدولة راهي تحسنت كثيرا. الآفاق التنموية راهي واعدة جدا من خلال تصريحات السيد رئيس الجمهورية وإصراره على هذا الأمر في كثير من القطاعات، وعلى رأسها قطاع الاستثمار الذي سنتحدث عنه بعد قليل. الأمر فقط في حاجة ماسة إلى تضافر جهود الجميع. نحن كولاية دور المنتخب صحيح دورها رئيسي وأساسي في الرصد، في المتابعة، في المرافقة، في الاقتراح، في التشخيص، لكن أيضا لا يعفى من المسؤولية المواطن شريك أساسي. نعم، في التنمية. التنمية مفهوم واسع وكبير. المجتمع نعم. المدني بمختلف تشكلاته شريك أساسي في التنمية من خلال الرصد والمراقبة والدعم والمشاركة. حتى المسؤول التنفيذي أيضا هو شريك أساسي في التنمية، لأنه هو المفروض اللي راه في الميدان الحريص على تطبيق برامج الدولة في هذا المجال. فعندما تتضافر جهود الجميع بصيغة تكاملية وليست صدامية،
ليست صدامية، صيغة تكاملية، البعض يكمل دور الآخر للنهوض بواقع التنمية في الولاية. فالمسؤولية مسؤولية الجميع. صحيح النسب تختلف، صحيح، النسب تختلف. قد يكون المسؤول التنفيذي هو الأكثر مسؤولية لأنه على علاقة مباشرة بالموضوع. قد يكون المنتخب أكثر مسؤولية أيضا من المواطن العادي البسيط. قد يكون المجتمع المدني ترى أنه منظم ومهيكل أكثر مسؤولية من المواطن البسيط. لكن في الأخير تتضافر جهود الجميع تصب في نفس الكأس للنهوض بهذه الولاية. معادلة التنمية أستاذ أحمد، خليني نقول أن معادلة التنمية كما يقول بعض علماء الإدارة، معادلة التنمية هي معادلة رفق. معادلة رفق بمعنى ثلاث حروف لبدايات ثلاث كلمات مهمة جدا في التنمية. الأول الراء بمعنى الرغبة، الفاء الفرصة، والقاف القدرة. يعني لما تتوفر الرغبة والفرصة والقدرة نلاحظ إقلاع تنموي حقيقي. في اعتقادنا الرغبة موجودة لدى الأغلب أو لدى الجميع على الأقل. نحن كمنتخبين لدينا الرغبة في النهوض والإقلاع بالتنمية في الولاية. الرغبة موجودة من خلال الحركية اللي راه يشهدها المجلس في هذه المرحلة. رغبة المسؤولين التنفيذيين أعتقد شخصيا من خلال اللقاء المباشر مع السيد الوالي الجديد أن التمسنا هذه الرغبة لديه. بقي الميدان الآن هو الذي يصدق بعد ذلك من خلال التعاون، لكن التمسنا هذه الرغبة لديه في إقلاع تنموي بالولاية. الرغبة لدى المجتمع المدني المرافق والراصد للعملية التنموية في الولاية. أعتقد من خلال معرفتنا من بعض هذه الجمعيات النشطة في المجال التنموي والاقتصادي هناك رغبة أيضا من خلالهم. الرغبة لدى الساكنة في تطوير الجانب التنموي في الولاية هذه موجودة أيضا. إذن الرغبة موجودة. الفرصة من خلال تحسن الوضعية المالية للدولة وانطلاق رفع التجميد على الكثير من المشاريع التنموية راهي الآن جارية، ومن خلال رغبة السلطة العليا للبلاد من خلال رئيس الجمهورية راهي موجودة. الرغبة لدى المسؤول التنفيذي موجودة، الرغبة لدى الساكنة موجودة، الرغبة لدى المجالس المنتخبة وعلى رأس المجلس الشعبي الولائي موجودة. الفرصة موجودة من خلال تحسن الوضع المالي للدولة. القدرة أيضا موجودة من خلال القوانين المختلفة الجديدة وعلى رأسها قانون الاستثمار الجديد. هذا يدخل في باب القدرة على على إقلاع تنموي حقيقي في الدولة ككل وعلى رأسها. ربما نطرح لك إشكال آخر من ضمن ما قلت في الحديث هذا. ربما المواطن يبحث أو ربما يحتاج عن السياسات التي تدير هذه التنمية. كل ما قلته جميل، ولكن الأمور لا تحل بالنوايا الحسنة، لكن الواقع هو الذي يبين مدى حقيقة هذه الواقع. نعم، الواقع الآن. الواقع أستاذ أحمد. نعم. قلت في البداية أن مجلسنا الموقر لعل من سوء حظه أنه جاء في فترة نتاع تقشف مالي للدولة ككل، ولكن الحمد لله الآن الأمور راهي تحلحلت وراهي في إطار حركية اقتصادية جديدة وتنموية. لكن أيضا لابد أن أؤكد المجلس ورث واقعا تنمويا غير جميل جدا غير أن نكون صرحاء في هذه النقطة بالذات. ليش نعم. أقول أننا نعم. نحن من خلال رصدنا ومن خلال استقبالنا للمدراء التنفيذيين الكل اللي لهم علاقة مباشرة بالتنمية. نعم. كما ذكر الأستاذ فارس، من خلال الرصد لواقع التنمية بالولاية أقول أن الولاية ضيعت عدة فرصة البحبوحة المالية التي كانت في الدولة ضيعتها. نعم. كان هذه المشاريع اللي رانا الآن حاطينها احنا اللي ذكرها الأستاذ فارس هي مشاريع عناويننا الكبرى كمجلس. على رأسها الطريق الوطني رقم 48. نعم. ازدواجية الطريق هذا الذي حصد الكثير من الأرواح وما زال يحصل وبإجماع الجميع الآن أنه هو أولويتنا المباشرة في هذه المرحلة. جميل. هذا الطريق كان لو كانت هناك إرادة حقيقية في الفترة الماضية التي كانت الدولة فيها في بحبوحة مالية كبيرة، والله بعض المسؤولين يقولون والله كانت المشاريع أستاذ أحمد كانت المشاريع بالهاتف، مشاريع كبرى بالهاتف، لأن الأمور المالية كانت متاحة بشكل سمو. ضيعنا
ازدواجية الطريق الوطني رقم 48، ضيعنا ازدواجية الطريق الوطني رقم 16 بالمدخلي الولاية الشرقي والغربي. نعم. ضيعنا ازدواجية الطريق الوطني طريق الفيض اللي يسموه طريق وطني، هذا صنف طريق وطني 121. ضيعنا ازدواجية وتهيئة طريق حاسم مسعود. حاسم مسعود أيضا كرافد مهم جدا في فتح الولاية نحو آفاقها الإقليمية. ضيعنا فرصة مستشفى حقيقي. الآن للأسف الشديد رانا في مستشفى انتهت صلاحيته منذ 2013. نعم. اللي هو مستشفى بن عمر الجيلاني الشط. كانت الولاية في فرصة البحبوحة يعني يمكن أن يكون فيها مستشفى محترم كبير يتناسب وحجم هذه الولاية وحركيتها الاقتصادية، وهي الولاية كما أنها كما كنا نقول عنها قطب فلاحي وقطب اقتصادي وقطب تجاري، الحمد لله رب العالمين أنها أصبحت أيضا قطب صحي. وهذا يحسب لهذه الولاية المعطاءة العاملة، هي قطب صحي كذلك. قطب صحي، نحن في حاجة ماسة إلى مستشفى كبير يتناسب وهذا القطب الصحي، وفي حاجة ماسة أيضا إلى مع المستشفى الكبير الذي يتناسب مع قطبية الولاية صحيا إلى كلية طب في الجامعة تتناسب أيضا، وهذا المعطى المهم. جميل جدا كل النقاط التي ذكرتها، ولكن عندما نتحدث عن التنمية ونتحدث عن الاستثمار بالدرجة الأولى، لأنه هو الذي يوفر الموارد المالية وهو الذي يدور الحركة الاقتصادية. ربما اتجه إليك يا يوسف رئيس لجنة المالية والاقتصاد، هل الولاية عاجزة ماليا على مستوى الموارد وعلى مستوى الصناديق في تتبع عملية التنمية يا سي يوسف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا نكون اليوم صرحاء يا جماعة، وخليكم مواطنين أكثر منكم أنكم في المجلس الشعبي الولايي. نعم صحيح. تحدثوا عن التنمية، لأن حقيقة هناك تأخر رهيب، وربما الأستاذ أنصف المحتجين على تأخر التنمية. بارك الله فيك في هذه النقطة. نعم، هناك فرص ضيعت في حين الولايات قدمت علينا في هذا الجانب واستغلت هذه الفرص. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سي أحمد والأخوة الزملاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا ببدء أتوجه بالتبريكات لجميع الشعب الجزائري في مناسبة دخول شهر الانتصارات بالنسبة لنا هو شهر نوفمبر. كذلك نبارك للشعب الجزائري وكذا والسلطة الجزائرية سواء كان عسكرية أو مدنية، نجاح جامعاتنا العربية ونجاح مخرجات الجامعة العربية، والتي كانت فعلا نصرا لنا أمام الأمم. إذا تحدثنا على الجانب المحلي سي أحمد، فإننا نتحدث عن المجلس الشعبي الولايي كمنتخبين. نعم. ونعتبر أنه منتخبين رافد من الروافد الأساسية بالنسبة للتنمية. جميل جدا. لكن إذا كان تحدثنا على المجلس الشعبي الولايي، بالمناسبة أوجه تحية إلى السيد رئيس المجلس سياس الدين حساني الذي فتح لنا أبوابه وفتح الأبواب للجميع. كما قال سي فارس، تقريبا المجلس الولايي الوحيد الذي فتح أبوابه 24 ساعة، ما نقولوش 24 ساعة ولكن طيلة الدوام. وأنا نقول الوحيد اللي لحد الآن ما وضعناش حتى جدول الاستقبالات، لأنه تقريبا فاتحين الباب للجميع، سواء كان مجتمع مدني، سواء كان أشخاص، سواء كان بكل الصفات. إذا كان تحدثنا عن المجلس الشعبي الولايي، نتحدث على الظروف التي أتت بهذا المجلس المنتخب. بالنسبة لنا كعلاج على كما أشرت لها سي أحمد على نظرة المجتمع للمجالس المنتخبة. إذا كان تحدثنا عن الظروف التي أتت بالمجلس، لابد أن نتحدث عن الظروف السياسية، لابد أن نتحدث عن الظروف الاقتصادية، ولا بد أن نتحدث عن الظروف الصحية. الظروف السياسية التي يعلمها الجميع والتي سادت تلك المرحلة، وذلك المخاض السياسي التي أنتج لنا هذه التشكيلة والتي نفتخر بها حقيقة، كما أشار سي فارس نفتخر بها، وعلى هذه الفسيفساء التي أنتجت لنا هذا المجلس من خلال قانون انتخابات جديد، ومن خلال نواشير كما نقول باللغة العامية تاع سياسة وجزائر جديدة. كذلك المخاض السياسي الذي في الحقيقة كان راح يودي بنا إلى مسار لا يحمد عقباه، ولكن بفضل تدخل الرجال صوب المسار. وها نحن الآن نتنعم في جزائر جديدة نتمنى أن تكون معناتها ثمارها بالنسبة للجميع. كذلك الظروف الاقتصادية وما رافقها من تقشف اقتصادي ونقص في الموارد المالية بالنسبة للمحروقات.
كذلك الظروف الصحية التي وافقت كورونا والتي عطلت كثير من المشاريع الاقتصادية وكثير حتى من الناحية المحلية، لأنه لا يمكن الجزائر ليست بمنأى عن ما يحصل في الاقتصاد العالمي، وكذلك ولاية الواد ليست بمنأى عن ما يحدث في الجزائر بصفة عامة. هذه الظروف الصحية التي رافقتنا هي التي عطلت قليل من المشاريع الاقتصادية التي كانت مقترحة. كذلك لابد أن نشير إلى أنه المجلس ليس اعتباطي وليس مجلس كل واحد في شرطه، مجلس يخضع لقانون قانون الولاية اللي هو 12/07 الذي يحدد له صلاحياته وكيفية عمله وكيفية عمل اللجان. لأنه إذا كانت تحدثنا عن المجالس ما هيش مجالس اللي جاي يحكي وش حب. لا نتحدث ربما نقطة مهمة جدا لما تحدثت أنت كرئيس لجنة الآن في قضية تمويل المشاريع بالنسبة للولاية. نتحدث الآن على الجانب المالي. صح. مثلا نتحدث بالولاية عندها مقدرات كبيرة سواء كان حجم المقاولين والصناعيين، وربما أنا راح نصدمك سي أحمد في قضية الضرائب والمداخيل الكبرى. أنا حب والله راح نصدمك سي أحمد. أنا حبيت برك نتحدث على لأن نتحدث مباشرة عن قضية الميزانية. هل الولاية الواد معناها من الولايات اللي تعاني ضعف في قضية الموارد المالية في عملية التنمية وتسيير المشاريع. فعلا سي أحمد، أنا حبيت برك نعقب على نظرة المجتمع بالنسبة للمجلس باش نكونوا واقعيين. هذا السؤال مطروح للجميع مش غير يوسف كذا، باش نكونوا واقعيين سي أحمد. نعم. لا نأتي إلى الجانب المالي كما قلت. الجانب المالي أنا راح نصدمك، أنا نقول لك معناتها الموارد تاع الولاية راهي ضعيفة وضعيفة جدا بكل شقها، معناتها بشقها الجبائي وشقها التمويلي راهي ضعيفة وضعيفة جدا. أنا نقول لك معناتها ميزانية الولاية كثرتها هي الإعانات تاع الدولة. صناديق البي سي دي والاف سي سي فقط. هذا هو. هم الأساتذة كونوا معناتها أو كانوا أعضاء في اللجنة وعارفين كل شيء. إذا كنا نتحدثوا على ميزانية ولاية لازم يكون فرد السوفي أولا واعي اللي رانا واش نقولوا الآن، لأنه الشيء باش نحسنوا به الميزانية تاع الولاية لازم نشترك فيك جميعا، سواء كان إداريين أو منتخبين أو هم مجتمع مدني أو رجال أعمال بما فيهم رجال الأعمال. لأنه هذا الشيء مسلم. بالنسبة لنا في اللجنة المالية في خلال نشاطها كانت عندنا اجتماعات مع مديرات الضرائب ومديرية التجارة ومديرية الإدارة المحلية. بالنسبة لنا أدينا مهامنا، ما نقولش ما أدينا مهامنا 100%، ولكن حاولنا سعينا أن ندو مهامنا، لأنه همنا الوحيد لحد الآن في الولاية سي أحمد أن نرفع مداخيل الولاية. وفي اجتماعنا الأخير تحدثنا على الشيء هذا. كانت عندنا توصيات بالنسبة للدورة اللي فاتت على أساس الضرائب، وحاولنا أن نزيدوا نحصلوا من تحصيل الجبائي للولاية. وكانت عندنا توصيات بالنسبة في الدورة اللي فاتت وهي عند السلطات، وإذا كان كأسرة إعلامية حبيت تطلعوا عليها ما كان حتى إشكالية وقدرين نوردكم بها. كذلك بالنسبة لزيادة في المحاصيل أو في الإيرادات بالنسبة للولاية تحدثنا على كما كانوا الأخوة مرافقين، تحدثنا على استفادة الولاية من الجباية البترولية. نعم. وهذا أمر مهم جدا. ألا ترى معي باللي ثروة البلاد راهي مهدرة وربما تسلب من ولايات أخرى في هذا الجانب كاين وما تحركناش في هذا الجانب. شوف بس لا باش ما نكونوش معناتها متجنين على الناس. لا مش جنين حقيقة صح. كاين كما تحدثنا الخطيبات في الاجتماع تاعنا، كان هذا التحرك من جهة الإدارة بالنسبة للإدارة المحلية، وكذلك بالنسبة للسيد الوالي في الخطر اللي فات كانت مراسلات بالنسبة على مستوى السلطات المركزية على استفادة الولاية من ناحية الجبال البترولية. نعم. والمجلس راح يدفع بهذا الإطار بقوة، لكن حبينا حتى في المشاورات تاعنا مع السيد الرئيس كانت عندنا معناتها اقتراحات أنه نشكلوا لوائح من أجل استفادة الولاية بصفة يعني عادلة وبصفة مباشرة من إيرادات الشركات البترولية الناشطة على الولاية، لأنه بالنسبة لنا هذا مورد مهم. إذا كان تحدثنا كذلك على من ناحية الاستثمارات من الناحية المالية، فإن نقول لك أن ناحية الاستثمار هي استثمارات قطاعية. إذا كان تحدثنا مثلا استثمار السياحة فإن المشرف عليها قطاع السياحة. إذا كان تحدثنا على قطاع التجارة باش تحدثنا على القطاعية، أنا نتحدث عن ربما الكلام للجميع في النقطة هذه فيما يخص رصد أو مثلا عندنا ما يسمى بالموارد المنجمية، عندنا ملح،
عندنا التيف، عندنا الفلاحه، عندنا كثير من الامور. نعطيك مثال، هل هناك جبايل أو على الملح راهي تعود للولايه ولا رايحه لجهات اخرى؟ كاين بالنسبه لنا كمصانع باللي المناجم في الواد والمديريات خارج الواد. مثلا ملح الواد يحول للوطايه ولا يحول لقسنطينه، تبقى الواد يحول لقسنطينه، البترول تاع الواد يحول للحاشي ويروح للورقله ويروح للطيبات. بالنسبه للشركات عن هذا علاش قلت لك باللي كان عندنا موارد، فيه نزيف في الموارد في الواد. هل هناك معنا جمع لهذه الموارد؟ هل الولايه الان حاطه يديها على مواردها ام لا؟ بالنسبه للشركات الناشطه على مستوى تراب الولايه، أنا أقول الشركات العاملة في المستوى الصناعي هي خاضعة للولاية وخاضعة لأنشطة الولاية. تبقت الشركات الناشطة على المستوى البترولي أو الطاقة والمناجم، يعني هذه تخضع لقانون خاص، وهي أصلا حتى في من ناحية الضرائب هي عندها مقر خاص في الجزائر العاصمة، مقر مركزي. نعم. هو خاص بالضرائب الشركات الكبرى. لذلك أنا حبينا نتواصلوا وحبينا نعملوا في هذا المجال باش نستفيدوا أكثر من ناحية الولاية ومن ناحية المداخيل تاعها. عائدات الجبايات هو إضافة إلى ما ذكره الأستاذ يوسف في هذا الموضوع تحديدا. نحن كلجنة هذا في إطار اختصاصنا جميل. الشركات البترولية تحديدا. نعم. احنا على مستوانا كلجنة لدينا تحرك في هذا المجال، والأستاذ فارس راهو معايا في اللجنة. طرحنا هذا الموضوع واستدعينا بعض الخبراء من أبناء الولاية اللي عندهم حرقة على الموضوع. نعم. ولديهم علم بحيثيات الموضوع وخارطة الشركات البترولية في المنطقة لإعداد ملف في هذا الموضوع. وقد طرحت شخصيا هذا الموضوع الإخوة الزملاء يشفوا. طرحت هذا الموضوع على الوالي في أول لقاء مع الوالي الجديد، الوالي الجديد في اللقاء الأول. طرحت عليه هذا الموضوع كأولوية نعم. في تبنيه، لأن الولاية فعلا راهي تخسر في منطقة فيما يتعلق بالجباية. نعم. أو ما يتعلق باليد العاملة أيضا. نعم. أو أمر مهم جدا. صح. توظيف. الآن رانا في إطار إعداد ملف، استدعينا بعض الخبراء أعطونا صورة على الخارطة البترولية، على البترولية في الولاية، في العرق الشرقي الكبير، العرق الشرقي وفي حدودنا في حدودنا نعم. سموها. الآن راهي كاين هناك بعض التحسن الحقيقة، وإن كان مازال لا يرضي يعني طموحنا في هذا الموضوع. الآن شركة الجيوفيزياء راهي موجودة، وراهي وظفت الكثير من عدد معتبر من أبناء بلدية الولاية، بلدية العلندة ومهونسة والرباح. الملف راه في إطار المتابعة والإعداد، وبإذن الله سنتكفل بهذا الموضوع. وهو في يعني راهو مشروع نضال، يعني موضوع نضال نناضل من أجله جميعنا لتفتك الولاية حقها، سواء كان في الجباية البترولية نعم. أو في اليد العاملة من أبناء الولاية في هذه الشركات. كذلك سي أحمد يمكن أن نشيد، يجب أن نشيد بقرار السيد رئيس الجمهورية بالنسبة للمساعدات الموجهة مباشرة للبلديات، والتي قدرت على ما أظن ب 121 مليار دينار. هكا سي يحيى. يعني هذه مساعدات في إطار مشاريع المتبنات من طرف البلدية أو المجسدة من طرف البلديات الضعيفة، ولا لكل البلديات الوطن. كل بلدية هو أفسيسيال بصيغة أخرى، ولكن هذا يسمح للبلديات بفتح عجلة الاستثمار وبفتح عجلة التنمية بالنسبة للبلديات المحلية، لأنه تقريبا وأنا في المجلس والشكاوى تاع رؤساء البلديات من عجز الميزانية كثيرة جدا، لأنه حقيقة معناتها تجي تشوف أنت في الواقع، في الأرض الواقع بلدية عاجزة على تسييرها، وبلدية عاجزة حتى على تخطيط للمشاريع الخاصة. لذلك أنا نشيد ونشكر جميع من كان وراء هذا القرار. جميل. من مساعدة البلديات مباشرة. جميل. في هذه النقطة سي أحمد بالك رانا أعضاء في لجنة الاستثمار مع الأخ الدكتور، احنا رانا بصدد إنشاء لجنة لتثمين مداخيل الولاية. جميل جدا. لا سيما من ناحية الجباية البترولية، وهذه حقيقة. وقضية الملح شوية. لا هذه حقيقة مرة. الجباية البترولية سي أحمد معلش، الملح بالك دوك نقولها بالتدقيق، ولكن الجباية البترولية سي أحمد راهي شركات بترولية أجنبية تنشط على أرض ولاية الواد، والجباية تروح للولايات أخرى مجاورة. رقم واحد. رقم اثنين
رانا مقصيين من مسابقه سوناطراك. نعم. رانا في الجنوب، نعم. انا في الشمال. اقول لك ضرتنا الفكره على اننا قاعدين روحنا نروح نلعب راي عام وهمي. هذه رقم 2. نعم. هناك مجهودات جباره لرؤساء البلديات تاع الشريط الحدودي لولايتنا. الشريط الحدودي ما نقولوش غير الشريط الحدودي من ناحيه تونس او الشريط الحدودي مع الولايات الأخرى. مع الولايات الاخرى. نعم. راهم يبذلوا في جهود جباره، وعلى راسهم الاخ سي عمر بن صغير رئيس بلديه دوار الماء، وينشط ويبذل، دار عده خرجات ميدانيه ودار معنا لقاءات ونبهنا انا وسي جمال للنقطه هذه، بلي كان شركات بتروليه سي احمد كاين واحد الامور احنا نطلبوا من هذا المنبر، لان ما نقدروش وحدنا. السيد والي ولايه الواد المحترم اللي راهو عندنا فيه ثقه كبيره انه يجيب حق ولايه الواد، وانه يقدر بعلاقاته بقوته، لان طرقنا معه عده نقاط في لقاءات فرديه او جماعيه. انسان عنده رؤيه للتنميه في ولايه الواد وقادر يجيب حق ولايه الواد، انه يتدخل على مستوى الهيئات الرسميه لشيئين. اول حاجه حق ولايه الواد من الجبال البتروليه للشركات البتروليه اللي تنشط في ارض ولايه الواد. وثانيا هذه نقطه عويصه، تدخل من اجل ايفاد لجنه وزاريه من وزاره الداخليه ترسيم الحدود بولايتنا، في ولايه سيرتو مع ولايه بسه، نعم. مع ولايه بسه او خجله، لان هناك اشكاليات كبيره. بالك اليوم مانيش عارف، بالك نقدروا نطشوه الموضوع هذا، ولكن كان هناك عده مصاعب يعاني منها الفلاح السوفي في المناطق الحدوديه. هناك اعتداءات لتضارب الخرائط تاع الحدود تاع ولايتنا، ولكن احنا كما قلت عندنا الثقه العاليه في الجهاز التنفيذي اليوم بقياده الوالي سي اخروف، انه يقدم الاضافه اللي لازمه اللي كتخص مسؤول ولايه الواد. زعما كاين حاجه لازم نعرفوها، مسؤول ولايه الواد احنا عندنا تقلد وعندنا عده مسؤولين، ولكن كان عندنا خصنا مسؤول عنده شجاعه، عنده الشجاعه باش ياخذ قرارات صارمه تخرج ولايه الواد من هذا الاشكال. ولايه الواد راهي فيها كل الامكانيات. شوف انا لما نتحدث على التنميه ومناصب الشغل نقول لك هنا رانا الكونترير تاع ولايات كل. احنا كاين 58 ولايه، بالك 57 راهم في جهه وهنا في جهه. احنا ولايه الواد كاين رجال اعمال سي احمد قال لك احنا ذللونا العقبات بمالنا بحر مالنا نمتصوا بطاله في ولايه الواد. هذه نقطه مهمه جدا. هذه نقطه مدرجه عندي، لان في الاول قلت لك بلي ولايه طارده لرجال الاعمال والمستثمرين وليست مستقطبه لراس المال. راس المال المحلي قادر يخدم الواد. صحيح. عندنا رجال اعمال كبار. عندنا رجال اعمال تاعنا راهم في عنابه وراهم في قسنطينه وراهم في الجزائر وراهم في خليني نكمل النقطه هذه. ربما سؤالي ليحيى، ما يطرح اليوم على اننا هناك فوضى في الاستثمار في الواد، هناك فوضى في التنميه، ليست هناك رؤيه استراتيجيه مخططه معناها بخطط تقدر تقول معلمة، معنى لها معالم واضحة، قال خماسية رباعية ثلاثية تتبع وتنفذ وتراقب. اليوم ما عندناش فكر استراتيجي في ربما إنشاء موارد مالية والمقدرات كبيرة، سواء كانت المقدرات البشرية المالية، رجال أعمال، فلاحين، تجار، وعندنا أسواق ما شاء الله. والوادي اليوم راهي قبلة كثير. كنت تحدث اليوم عن السياحة الصحية، اليوم كثير أموال تدخل الواد من خلال التجارة الصحية، أموال تدخل من خلال تجارة التسويق من تونس ومن غير كذلك. إذن هناك موارد مالية، ولكن كيف نستطيع نخلق من هذه الموارد المالية ثروة حقيقية تستطيع نمول بها مشاريعنا ولايتنا السياحية في الآفاق الاستشرافية؟ لحد الآن مازلنا ضعاف في الواد، مازلنا لحد الآن نتبعوا غير في المشاريع، ما نكريش مانيش ندير في مشاريع جديدة، ما فيش آفاق. حدثني عن النقطة هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا الشيخ أحمد. وإضافة إلى تثمين ما قالوا الزملاء، أحبت نعلق على الفرص الضائعة. تفضل. ونتبع في المجال الشعبية الوطنية والولاية والبلدية، كلما جاء مجلس اللي يقول كاين فرص ضائعة. في الحقيقة في البحبوحة المالية الواد استفادت عدة صناديق، استفادت عديد المشاريع. يمكن أن تكون هذه المشاريع مش أولوية، يمكن، ولكن إذا كان حبيت نعطوا حصيلة الولاية مرتفعة جدا من حيث الأرقام. مش راح لا من حيث الإنجازات، مش راح ندافع عنها على العهدات السابقة، ولكن ترتيب الأولويات مختل. صحيح لم نستفيد من البحبوحة لو ماكسيموم. صحيح كنت تكلمنا على مستشفى الطب العيون الكوبي، إنجاز لولاية الواد. كنت نتكلم على الكاك، إنجاز لولاية الواد. كنت نتكلم على محطة المسافرين، إنجاز لولاية الواد. كنت نتكلم على المستشفى الأم والطفل،
الجديد وين تعطل لانه كان عمليه مجمده. قداش لها؟ لان كانت عمليه كتجولي كانت مجمده. عليه يجمد مستشفى انجاز لان هذا قرار وزاري. ووقعت كوارث في الواد وحرق الاطفال وشفت وش وقع. انجاز متاخر، هو انجاز متاخر. كنت نتكلم عن مدرسه الشبه الطبي، هو انجاز ولكن متاخر. وش خلى الانجازات وش خلى ترتيب الاولويات ما كانش معايا؟ وش خلى التنميه متعطله في الواد؟ مش مركزيه القرار السياسي. لا ما نقولش مركزيه القرار السياسي. في الواد عندنا خلل، عندنا خلل محلي بعيدا عن القرار السياسي. القرار السياسي كانت الاموال متوفره. القرار السياسي في خطا في واش 2022 20 سنه 8 ولات شيخ احمد بمعدل كل عامين وشهرين والي. وش من استقراص. خلينا نكمل لك. نعم. عشت مرحله في حدود 7 سنوات اغلب المدراء التنفيذيين بارانتيريم. عشنا مرحله اغلب المدراء جدد لولايه الواد. وش معناها بارانتيريم؟ بالنيابه. لا يعني فاهمها يسير بالنيابه ولا يتحمل مسؤوليه قراراته. من الذي وظفها هذا بارانتيريم؟ علاه ما يجيبوش واحد؟ هذا قرار سياسي. هذا قرار سياسي. هذا شق سياسي. نعم هذا واش تحدث عليه. في القرار المحلي واحد البحبوحه كان بلديات وصلت الطفره. مش راح نحكي لك على ود عندك النموذج تنموي للطفره وصلنا وين بالهاتف يعطونا المشاريع. كي نتكلم على بلد ود عندنا صغيره اللي تمثل مثلا كنا نروحوا للواد مثلا نص حي الاصنام، كي نقول لك انجزنا 1280 وحده سكنيه ما تدخلش راسك. كي نقول لك ود عندك كل عاد جديده، كي نقول لك ود عندنا اللي معناها في وقتها فيها 7000 ساكن قد نص الاصنام حي الاصنام ولا حي التوبه، يعني انجزنا 125 كيلومتر طرقات معبده. اذا في اراده سياسيه وفي اراده محليه لرؤساء البلديات ورؤساء المصالح في المديريات ورؤساء المكاتب في المديريات وللمجتمع المدني ولاتحاد التجار واتحاد الفلاحين والنقابات العماليه وكل ما كناش في المستوى. تتحدث عن معوقات التنميه في الواد. هذه الاستراتيجيه. المعوقات وراها اداره. وراها اراده ضعيفه. وراها مجتمع. فهمت؟ اكيد. وراها فعاليات لانك حطيت يديك مجتمعي. نعم انا دخلنا في سبيل مشكله. هذا كتشخيص. نعم. اذا الفرص التي ضاعت على الواد هي فرص ضاعت وكان فرص اغتنمناها باش نروح بشويه توازن. التنميه موجوده فيها اختلالات صح. باش نخرج من هذا النفق لازمنا 3 محاور. اداره، قرار سياسي تحترم الساكنه، مجتمع مدني قوي، احزاب سياسيه قويه. ونقول لك القاعده الصلبه للتنميه وشي في الولايه اسمح لي. القاعده الصلبه هو الوالي من خلال المدراء التنفيذيين ورؤساء البلديات من خلال المنتخبين. هذا مجاديف السفينه. المجلس الشعبي الولايي يدير البالانس، يرافق، يحلحل المشاكل، يدير التوافق. قال بلديه الرقابه ما عطوش حقها في التنميه داخل المجلس الشعبي الولايي، قال كاين مشكل في الدوار داخل المجلس الشعبي الولايي. اذا محاور التنميه الحقيقيه هو السيد الوالي مرفوقا بالهيئه التنفيذيه للمدراء ورؤساء الدوائر والساده رؤساء البلديات مرفوقين بالمنتخبين نتاعهم تاع المجالس الشعبيه البلديه والمجلس الشعبي الولايي منزله بين منزلتين. زي نواب البرلمان. المجلس الشعبي الولايي والبرلمان في خانه واحده في نفق واحد، يديروا التوافق ويديروا التوازن ويديروا الرقابه ويديروا المراقبه ويديروا المتابعه. والمجلس الشعبي الولايي راه يقوم بالمهمه هذه يعني بكل اقتدار كما قالوا الزملاء. المجلس الشعبي الولايي راه مفتوح ابوابه وراي لا ترى معي الامل خلينا الامل الرؤيه الواضحه. انا عندي امل من خلال اللقاء السيد رئيس الجمهوريه مع الولاة في امل. جميل. من خلال 3 محاور اساسيه. اولا القرار السياسي. سيد رئيس الجمهوريه بالتعبير سياسي محرج، بالتعبير سياسي دير قوي، قال الولاة الذين تم عزلهم لم يتحملوا مسؤوليته السياسيه. اذا الولاة الذين تم تعيينهم سيتحملون بقوه القانون وبالاخلاق المسؤوليه السياسيه. التنميه مش تنميه اموال. اكيد. نعطيك واحد الاحصائيات مخيفه جدا ما عندها علاقه لا بالمنتخبين لا بالموارد الماليه لا بالتقشف لا بالمشاريع المجمده. كي نقول لك انا في ولايه الواد من 2009 عدد قرارات التنازل المحرره لصالح الفلاحين 2009. لجنه التقنيه تاع دايره عليها. مجالس الشعبيه البلديه تداول. يعني ملفات متراكمه بعضها فوق بعض تفوت المليون ملف. خليني نكمل لك. تفوت المليون ملف، يعني مليون منصب عمل الحد الادنى، يعني مليون قطعه ارض غير مستثمره لم تحرر فيها قرار التنازل الا نادرا. اصحاب الوجهاء واصحاب الضغط السياسي. واش يرجع سيدي هذا؟ يرجع للسلطه السياسيه.
ويرجع أن الولاة لم يتحملوا مسؤولياته. نعم. يعطينا نموذج على وضع على كيفاش واحد يمول على بلدية المهونسة أزيد من 1200 مستفيدا وفق محاضر الدائرة والمجالس الشعبية البلدية ولم يحرر لهم قرار التنازل. حاجة أخرى الأكثر كارثة، الذين أعطيت لهم قرار التنازل قبل 2009 نعم وعمروا الأرض وحرثوها واستفادوا منها واستفاد منها الدولة وأصبحت الواد تمثل سلة الجزائر بقيمة 50%، لم يعطى لهم قرار الشرط الفاسخ. عباك ما عندش قرار التنازل لا يستطيع أن ينجز بئر، ما عندش قرار الشرط الفاسخ لا يستطيع أن يدي قرض نعم. رفيق ولا قرار التحدي. نعم. فضلا عن الدفاتر العقارية. هذا مشكل كان أول ما طرحناه مع الوجوه الكريمة مع السيد الوالي، مشكل عقار الفلاح والاعتداء الذي أتى مش رغبة المواطن في اعتداء الأرض، لا، الطبيعة عاد لا تأبى الفراغ. نعم. غياب الإدارة يخلي المواطن يعتدي، غياب الإدارة يخلي المواطن يخدم بدون قانون، لا نقولش يعتدي، لا نقولش يعتدي المواطن. اسمح لي، المواطن الذي راح يحل يحيى معناها المواطن سبق الدولة في الجانب هذا. أنا نقول من هذا المنبر بكل شجاعة، المواطن سبقها، نقول اسمع من هذا المنبر بكل شجاعة، شو بكل شجاعة، كل تحمل المسؤولية نتاعي الإدارية والسياسية. نعم. الذي خدم أرضا خارج المحيط العمراني، خارج البدو، خارج البوست، نعم. خارج التوسع العمراني المستقبلي، الذي اعتدى على أرض كما يقول الدولة وخدم مش معتدي، هذاك الفلاح لازم نعطوه القبعة الذهبية. هذاك الفلاح الذي ابتعد عن المحيط العمراني وراح وكل عائلته وداخل البيست وحده وداخل الجروب الالكتروجين وحده، هذا المفروض يعطوه وسام استحقاق. المواطن خليني نكمل لك. الفلاح سوف يستنى الآن مش في الكاغط، مش وطور، استنى في الكاغط. خلينا نكمل لك. برانا من الفلاح اخوي. نعم. هاي برانا من الفلاح. نعم. نروح الملفات على الاراضي السكنيه. يا اخي كاين ضغط في السكن. نعم. يا اخي كاين ضغط في توزيع الاراضي. يخلوا الناس عندهم اراضي تخدمها. 243 تقول لي خلوا الناس لمن موجه هذا السؤال؟ موجه هذا السيد الوالي. هذا مقرر الى السيد مدير البناء والتعمير. ايوه. الى السيد رئيس واعضاء الشباك الوحيد لقشينيك. الى الساده رؤساء البلديات وعلى راسهم السيد ولي ولايه الواد. نعم. عندنا 200. اين انتم من هذا؟ انتم كمجلس انتم ترافقوا. احنا كمجلس شوف نرافقوا. نعم. استدعينا مدير البناء والتعمير. نعم. لنا توصيه رؤساء البلديات، راح نديروا توصيه من الشعب الولائي. جميل. واول كونتاكت، اول تعارف مع السيد الوالي تم طرحه من طرف الساده اعضاء المكتب الدائم. عندنا 243 مشروع قرار تجزئه ما يقلش القرار واحد عن 20 قطعه في بلد نائيه العقله مثلا، الرباع مثلا، ما وانسى ودعنا يعني لم احنا قلنا للسيد الوالي سابق، سيد راجع، قلت يا سيد الوالي، قال لي ملفات، سيد الوالي كن شجاعا، قال هذا ملف تاع يحيى بنين مرفوض، خلي يروح المحكمه الاداريه، قال ملف السيد فارس بلباسي مقبول، قال ملف الاستاذ يوسف ديدي في تحفظات. ادرس الملفات، المواطن يطلب منك نتيجة، أي تقضي ولا تقضي. نعم. أي تقضي ولا تقضي. نعم. واحترام القانون واجب. نعم. إضافة للأستاذ يحيى، حتى قطعتك، إضافة إلى الإحصائيات اللي قدمها الأستاذ يحيى، هناك 103 ملف لمستثمر في عقار صناعي للمستثمرين، قائمة الآن يعني 53 بنوا عقارهم الصناعي باش يقيم مصنع في المناطق الصناعية أعطيت لهم. يا شيخ بالعكس، هذا من 53 البنو وأعطاهم ورقة، قالوا الولات بعدها انا غير اداريه، مش قرار، اعطوهم شهاده اداريه، وقفوهم عن طريق المحكمه، عن طريق انا وخسروا اموال في المحكمه، خسروا وما جددوا، يعني ما جددلاش، حتى اعطاه اللي سموها، لكن مازال ما كملش باش يجدد له، ما يجددلاش. الان راهم 103 ملف مطروح الان. لا زون اكتيفيتي في الواد قداش؟ هذه توجيهنا، هذيك يعني محضرها، حدثني عليها ان شاء الله، ونتابعوها لانها ولدت ميته. خليني نكمل لك المشاكل الكبيره. نعم تفضل. كيف على قال الفلاح، ما يستحقش قرار هكذا سي فارس، ما يستحقش اموال هكا سي يوسف، يستحق من السيد الوالي واللجان التقنيه تجتمع وحنا نرافقوهم. نعم. بان نوطنوا الفلاح ونعطوه الكاغط نتاعه، والذي استصلح ارضا خارج المحيط العمراني وخارج التوسع العمراني لا يعتبر معتدي، يعتبر فلاح أكيد. وشجاع. نعم. عنده الكوراج. رقم 1. رقم 2 لابد من الحسم النهائي في قرارات التجزئه بالقبول او بالرفض او بالتحفظ. صحيح. النقطه الثالثة شبكه الصرف الصحي. نعم. مثل كارثه في الواد، ما تبغاش غنايه. نعم. وقعدت غنايه وتبغى غنايه. نعم. لازمها حل سياسي عاجل. نعم. حل سياسي، نقول حل سياسي معناها حل مالي. نعم. تجتمع كل الشركاء السياسيين وكل الشركاء الاجتماعيين وعراصم الوالي وكل التقنيين، لازم حل عاجل. هذه من نقاط 3 تاع الولايه، شبكه الطرقات، شبكه الغاز المدني، البنيه التحتيه كامله، البنيه التحتيه كاينه. نعم. وكاينه ونزيدوا فيها. نعم. انا قرار سيد رئيس الجمهوريه مع الولاة، النقطه الاولى اني طولت عليكم، القرار السياسي، أننا نعتبر لقاء ناجح في القرار السياسي،
ناشي حمد كنت رئيس بلديه تحملت يا سي يحيى انا راني معاك في النقطه هذه. خليني نكمل لك. على مستوى القرار خليني نكمل لك السياسي. مازال قرار تنموي. نعم قرار تفضل. تنموي. كي يقول احنا نقول لك حاجه، كي تقول لي على الملح. نعم. كان هاي اختصاص. نعم مناجم كبرى. مناجم الكبرى. الواد ما استفيدش منها. تقول لي الملح. نعم. تقول لي اسمها الجبايه البتروليه. نعم. تقول لي الحدود. كلها ما تتحلش الا اذا كان خرجنا قانون بلديه واضح وجريء. نعم. ويعتبر رئيس البلديه هو رئيس الجمهوريه في اقليمه. نعم. ما طبقناش هذه والله ما تنجح. لازم رئيس البلديه يرجع لكلمه الشيخ البلديه. يحفظ الحدود ويدير التنميه المحليه. قال لك كاين ملح في الحمرايه. نعم. لازم رئيس البلديه هو اللي يستثمر. اي بلديه الان وصلنا. نعم. وصلنا في عام 2022 انه 7 بلديات عاجزه في الواد. قدم لها السيد الولي الاعانه في 4 وبقوا 3 عالقين. وتمتلك ثروات. وتمتلك ثروات في لحيه وصيحي. نعم. اذا ما يمكنش نعالجوا معالجه جزئيه الاستثمار المحلي البلدي الا بقانون البلديه جريء يعطي للامر بالصرف رئيس البلديه حق الاستثمار. النقطه الثانيه كون يكون قانون الولايه جديد قوي ويعطينا احنا كمنتخبين سلطه الرقابه ما ننجحوش. عارف واش نديروا حنايا؟ سلطه قيس هو. عندك الوالي يغضب وعندك المدير يغضب، شوي من حنا شوي مرتبط اليدين. لازم قانون قوي يعطينا الصلاحيات الاداريه والاخلاقيه. شوف ويوضح المهام تاع الوالي ومهام تاع رئيس المجلس الشعبي. جميل جدا. مآخذ سكان الواد على المنتخبين سواء كان الجماعة المحلية سواء كانوا في البلديات ولا كانوا في الشعب الولاية، لأنهم هذم أهل البلاد. تحدثنا عن مجتمع مدني. ليس عندنا مجتمع مدني في الواد، عندنا مجتمع يخرج إلا فوق في السياسة. لما تكون هناك انتخابات يبان مجتمع مدني. مجتمع مدني كفء يتحمل مسؤوليته إذا قضية التنمية ومتابعة ومرافقة المشاريع. لا يوجد عندنا مجتمع مدني. أعطيني الصلاحية العيب فينا يا كمنتخب. أعطيني الصلاحية وحسبني. أنا رئيس بلدية، رئيس اللجنة التقنية تاع توزيع الأراضي شكون؟ مش كل يوزع الأراضي، رئيس دائرة. نعم. معناها الوالي. شكون يوزع السكن الاجتماعي؟ نعم. هذا قرار سياسي. شكون يدير الطعن؟ نعم. السيد الوالي. نعم. ومن بعد تقول لي رئيس البلدية أعطيني الصلاحيات، أعطيني القانون، يحميني القانون، وثم أعطيني النقطة أخيرة. قرار تاع التنمية تاع السيد رئيس الجمهورية قرار جيد جدا. يقول لك خلق في كل بلديه منطقه نشاط. نعم. ولكن على مستوى التطبيق المحلي لازم قانون البلديه. مشكل الاداره قانون البلديه. نعم. البلديه ماكش متكاغط. البلان كادسترال تخدم الوكاله العقاريه. نعم. قرار الاستثمار ديال الوالي. فهمتني؟ التموين ديال البنك ورئيس البلديه وعضو في لجنه فيها 40 عضو. ما يفوتي بلا ولا يفوتي بلا عام كيف. اذا رئيس الجمهوريه درنا قرار سياسي ودرنا قرار تنموي. ان شاء الله الجزائر تكون بخير بتعاون الجميع. اذا حدثوني عن قضيه الاستراتيجيه والرؤى المستقبليه في قضيه التنميه في ولايه الواد. انا طرحت لكم قلت لكم باللي الامور ارتجاليه وهي اقرب منها الفوضى الى التفكير التخطيطي والاستراتيجي في التنميه في ولايه الواد. سي احمد تفضل. سي احمد شوف نعود لك بعد الدكتور في القضيه النقطه. احنا دوك في هذا البحر اللي رانا نسبحوا فيه الكل. نعم. دوك عباك التنميه هي بحر، هي عباره عن سلسله فيها حلقات متكامله وما تقدرش التنميه تمشي بدون تناغم الحلقات. احنا باش ما نهربوش ياسر في هذا الموضوع. نعم. انا نرجع خلينا مع وقعنا الآسن في هذه الولاية. انا نرجع للقطاع نظن ما كانش اللي قال. انا قلنا بلي رانا في ولايه الواد ما ديناش حقنا. أكيد. وقت البحبوحه نعم. الماليه كنا هنايا كان بعض الايادي في الاداره السوفيه من اهل المنطقه كانوا مرقدين الملفات وكانت المشاريع. انا حبيت نلحق النقطه او يحيى هدر. سجلنا مشاريع ولكن المشاريع هذه قعدت في الادراج. عبال لك عده صياغ في التوزيع السكني، في السكن الريفي، في السكن الاجتماعي، في التخصيصات، في الهياكل، في كل الادارات قاعده حابسه. كي نقولوا هنا مشاريع مجمد لان كاين ادوات في الاداره ما خلتش العمليه تمشي. لان في الجزائر ما يستنوكش سي احمد يعطوك انفلوب، ما يستنوكش انت حتى تكملها بعقلك. جميل. كاين اجال وكاين ولايات راهي ماشيه علينا. نعم. وكاين ولايات راهي متقدمه في التنميه. هذا ولايات راحت نوفال فيل جديده، ولايات راحت زوج ولا 3 جامعات، ولايات راحت لعده صيغ تاع اجتماعي وعده صيغ سكن مشات فيها قدام. احنا باش ما نقولوش في النقطه هذه حتى على الجانب التقني. احنا شوف احمد راك انت بديت السؤال لا زون تكنيك حتى مواصفات العماره في الواد لا تشبه عماره في كورة ولا فوريك. هناك فوضى يا صاحبي. شوف سي جمال هنا انت انطلقت من سؤال. نعم. قلت التخطيط في ولايه الواد. نعم. من هو اللي سجل في المشاريع في ولايه الواد؟ هذا سؤال يطرح. نعطيك سؤال وجيه. هذا نعم. هذا هو بيت القصيد. نعم. اذا كان ما رجعتش البلديه هي النواه تاع التنميه في الولايه راه ما كان حتى شيء راح يمشي. اللي سجل المشروع الهيئه التنفيذيه. الهيئه التنفيذيه العيون تاعها اطاراتنا
اللي راهم في الادارات، اذا كان هم مشوا مع انه الواد تخرج من النفق راح تمشي، اذا كان قاعدوا كيما قال لك يحيى يد غطاسه ويد ملاسه، لا حابين التنميه تمشي لا حابين الولايه تحبس، قاعدين في النص. انا باش نخرج من هذا باش نخرجوا شويه نروحوا لبعض الشيء اللي تمسناه من الجهاز التنفيذي الجديد. سيد الوالي دار يوم دراسي خطرت على الفلاحه، هذا باش نرجعوا لنقطه الفلاحه. جاب مدير الفلاحه وجاب الهيئات اللي راهي مختصه بالفلاحه كل، قال لهم اعطوني يا خويا منين تبدا عمليه الاستصلاح، المحيطات، كيفيه المدان العقار الفلاحي الى النهايه تاعها. احنا اليوم رانا متفائلين بوالي شجاع ان شاء الله. قال زوز حوايج، قال الارض لمن يخدمها. جميل. قال انا نسوي الوضعيه قبل ديسمبر اللي كل فلاح عنده راه في الميدان وراو مزارع ولا راو. اذا مش لازم نضيعوا الفرصه، هذه فرصه مع هذا الوالي جديد كما كما ضيعنا كثير من الفرص مع بعض الولايات. النقطه الثانيه سي احمد، الكهرباء الفلاحيه. هذا وعد من السيد الوالي ومن عند مدير صناعه الغاز اللي راهو جا لهنا الواد، ان اي محيط فلاحي، اي تجمع فلاحي، اي تجمع تاع فلاحين داخل المحيط حتى خارج المحيط نعم فيه ممارسه فلاحيه فعلية. راح يلحق الترسيتشي. اليو بيس الثاني كيف قال لك اي تجمع فلاحي راح ننظموه وراح نمشوه. هذه كان اراده جميل من الاداره باش تمشي في هذا الشان. ايضا فيما يخص قرارات التجزئه كما قال لك سي يحيى، قرارات التجزئه اللي راهي الناس معطله. هنا جونا المجلس الشعبي الولائي يا احمد، ناس باعت ديارها وراحت تردمت غيطانها، قال لك اليوم راه عندنا اولادنا باش يتزوجوا والله ما قدرنا نديروا لهم حل ورانا كارهين برا، ديروا لنا حل باش في رزقنا نخدموها. احنا اليوم من هذا المنبر نطالب كل من له يد في هذا الامر ويقدر يرفع الغبن عن هذول الاشخاص انه يسرع عمليه قرارات. راح نرجع بعد قضيه العقار ومشكله المسح لا اسمح لي احمد، مترابطه ببعضها. كان بعض النقاط اللي ما تقدرش تخرج من بعضها. احنا كي نتحدثوا على الفلاحه او ما نقدروش نتحدثوا على الفلاحه ما نتحدثوش على السياحه الصحراويه. صحيح. كي نتحدثوا على الفلاحه اليوم نقولوا الناس سووا لهم وضعياتهم، لان كاين ناس راه عندها منتزعات اليوم في الطريق تاع دوار الماء. او كي راح الوالي وراحوا كان عده ناس في الجهاز التنفيذي امحاروا مجهودات خاصه في نص الصحاري، ناس راهي دايره ديتونت وراهو عالم واحد اخر. احنا كان اراده في السياحه الصحراويه، كان اراده في السياحه الطبيه ويطلقوا عليهم الفلاحين ثم مدخلين. لا الفلاحين ما طلقوهمش، كان عصابه تاع فلاحين مش قابله. سي احمد نعطيك حاجه نقطه، وهذه وين هنا لازم نلوم انفسنا. انت تو فلاح، انت ما عندك حتى لك راعي، لك تاع ابل، لك تاع غنم. اليوم غدوه شفت يوسف ديدي مستثمر عطاتها الدوله ثم كي باش يخدم، يروح هو يعرق له يقول له هذه ارض تاعي. لابد ان نتحدث عن التهيئه تاع المنطقه على انها زون سياحيه، لازم نتحدثوا على التهيئه اللي قامت بها الدوله. هو في هذه النقطه هنا لما نشوفوا الدوله متوجهه بكل اطاراتها بمؤسساتها الامنيه والعسكريه والاعلاميه اللي راكم انتم جزء منها سي احمد، ورانا ديما نفتخروا بالدور اللي تقوم به انت سي احمد كاعلامي. والله العلي العظيم في ولايه الواد بالك مازال قليل القله اللي كان اعلامي اللي يغير عن ولايه الواد واللي راهو ينظم في لقاءات كما هكذا بكل شجاعه. انا نحييك على الشجاعه تاعك ونتمنى ان شاء الله ربي يبارك فيك. هذا واجبنا. يكثر منكم ان شاء الله زرع وزراعه. النقطه الاخيره في ما تنساش مدير القناه الشيخ سعر بريك احد اطاراتنا واحد اطارات حزبنا سابقا، وراهو انسان وفي للاعلام وكل شيء، نتمنى له ان شاء الله التوفيق والعافيه. جميل. خليني نرجع للنقطه تاع الاستثمار، مش تروحش مني لنقطه مهمه ما اعطيناش حقها بالكلام. اليوم هناك مقدرات وامكانيات كبيره في رجال اعمال عندنا في الواد، ربما يستثمروا في عنابه، يستثمروا في رقله، يستثمروا في تقولة الحدانه. تشوف المستثمرين من اهل البلده، علاش هذه الاموال وهذه المستثمرات لا يسهل لها في ولايتها؟ علاش احنا نهربوا في المستثمر؟ علاش ما نقربوش منا رجل الاعمال السوفي يخدم بلاده؟ لابد ان هناك عطب يا اما في القانون يا اما في مانيش عارف. حثوني علاش هذه المعضله راهي موجوده والمشكله هذه موجوده. في الحقيقه ملف الاستثمار احنا لما جينا للمجلس رانا في 9 اشهر ولا 8 اشهر كان كان قانون الاستثمار مجمد، ولذلك اي حركيه تتعلق بجانب الاستثمار لما طرحناها على مستوى اللجنه وعلى مستوى المجلس يقول لك القانون راهو مازال الى ان يصدر قانون الاستثمار. كانت الامور كلها على القانون الجديد هذا. قانون جديد. جميل. لما كان القانون مجمد كانت الامور فعلا مجمد. القانون الان تحرر وفعلا راه خرج بشكل رسمي. نعم. مازال فقط فيه بعض القوانين التفصيليه التنظيميه هي المتعلقه بشكل مباشر، عندها علاقه مباشره بالعمل التطبيقي للمستثمر. القانون الجديد احنا درنا له قراءه على مستوانا قانون واعد جدا.
نعم. واعد جدا بالنسبة لتسهيل عملية الاستثمار. راح يحرر لا سيحرر، يحرر البلديات ويحرر فعلا. نعم. سيتكفل تحديدا، سيتكفل بالمستثمر. جميل. بالمساعدة، بالدعم، بالتسهيل، فقط الأمر يحتاج إلى تفاعل أكبر من ناحية المستثمرين. المستثمرين الآن احنا عندنا الآن على المستوى بالسالت على المناطق الصناعية عندنا نعم. كل بلدية في مستوى الولاية فيها منطقة نشاطات، وعندنا يعني زوج مناطق صناعية، كوينين والفولية. الفولية منطقة جديدة. مناطق النشاطات أي مشكلة، هذه قضية الدجاجة والبيضة. يجي المستثمر، حتى يجي المستثمر لمنطقة النشاطات أو المنطقة الصناعية باش نهيئوا باش يجي المستثمر. نعم. الآن فعلا عينا بعض المناطق الصناعية. أنا شخصيا رحت المنطقة الصناعية تاع كوينين جديدة، كمنطقة القديمة ومنطقة جديدة، ومناطق النشاطات في معظمها للأسف الشديد أقول، وأنا مسؤول على كلامي، معدمة، ماهيش مهيئة. مش مهيئة. أبسط أبجديات التهيئة لتسهيل عملية الاستثمار هي الطرقات والكهرباء والغاز والماء والصرف الصحي. نعم. المستثمر هذا وش يحتاج هذه الرباعية. هذه للأسف الشديد الكثير من مناطق النشاطات وحتى المناطق الصناعية غير مهيئة بهذا الشكل. اليوم بديتوا ترفقوا فيها. أيوة. الأمر الآن رانا ندفع نحو خاصة في إطار التعاطي مع قانون الاستثمار الجديد. راهو الآن باش يبدأ. عندك السند القانوني موجود. جميل. الداعم القانوني موجود. نعم. الذي حرر الفعل التنموي بالنسبة للمستثمر. فقط نحتاج إلى تفاعل المستثمر في حد ذاته، مع هذه القوانين الجديدة ومع هذه الإشارات. نقول لك مثال. هناك شروط جديدة. والمستثمرين من خلالكم، من خلال المنبر نتاعكم، الحقيقة نوجه تحية خاصة لكل مستثمرين اللي راهم يكافحوا. نعم. في مجالات الاستثمار المختلفة لتوفير كثير من المشاريع الجادة لتصبح هذه الولاية فعلا قطب صناعي وفلاحي وتجاري بامتياز. فنوجه لهم تحية خاصة على هذه المجهودات. هذه الجهود التي ينبغي أن نثمنها فعلا. الآن هذه الأيام، اليوم وغدوة، رانا في يعني عندنا مسألة محطة الشحن في مطار قمار. وش هي محطة الشحن؟ محطة الشحن هي المحطة التي ستهيأ ليصبح تصدير المنتجات المحلية من مطار قمار إلى خارج الوطن. نعم. هذه المحطة أنجزت سابقا، وأنجزت عشان نقول لك نشكر المستثمرين، أنجزت بمبادرة ومساهمة كاملة من المستثمرين أنفسهم كهيكل كلوكال يعني. نعم. وتهيئة. نعم. أهملت فيما مضى. الآن احنا زدنا حيينا الملف. نعم. والآن راي أشغال التهيئة راي ماشية. نعم. وغدا تقريبا اليوم ولا غدوة الخبير الأجنبي سيعاين هذه المحطة، والحمد لله رب العالمين الأشغال راهي انتهت بها بشكل شبه كامل. سيعاينها اليوم أو غدا صباحا، ويعطيها الترخيص من جديد لتصبح متناسبة مع معايير الدولية، معايير الاتحاد الأوروبي، وتصبح فعلا قناة مهمة جدا لتصدير. فقط هل هناك دعوة إلى ربما جلسات واجتماع مع المستثمرين؟ أمر مهم جدا. نعم. الجانب احنا لما طرحنا الموضوع هذه المحطة، لما طرحنا الموضوع دفعناه بقوة، وكان الأستاذ فارس كان معايا، زرنا في عين المكان زيارات متعددة، واستعنا بكثير من الجهات لتهيئة المحطة وتنظيفها وتهيئتها من جديد، نوفر الشروط اللي يراها المدقق الأجنبي هذا اللي باش يجينا غدوة ويعطيها يسموها. لما طرحنا الموضوع، مسؤولي الخطوط الجوية الجزائرية اللي عندهم علاقة مباشرة بهذه المحطة قال لك احنا راهو هيئناها المرة الماضية، ولكن المستثمر لم يتفاعل، ما جابش سلعته وما جابش منتوجه وصدروا على مستوى سموه، فلذلك ما تفاعلش. رانا سموه. فلذلك نحن قلت لهم الأمر متوقف على جانب مهم جدا اللي ما تمش، اللي هو التوعية. لا، هو كاين مشكل في قضية بهذا لا، مشكل ربما انتم تراقبوه ايضا في قضية
تنظيم الاسواق الموجوده على مستوى التصدير، وعلى مستوى ربما مش عارف راهي كاين شركات اجنبيه او في ولايات اخرى راهي تقوم بالعمل هذا. بطاطا الوادي تصدر من جيجه ولا من مسكيك ولا وتمر الواد راه يمشي لبسكره. معناها وين راهم المؤسسات؟ لدينا 3 امور يا سي احمد. الامر الاول هو المحطه هذه، نامل ان شاء الله من الغدوه راهي تكون جاهزه 100%. تكون جاهزه 100%، وان شاء الله ندوا نقصد الكوبيراتيف تعاضديات. انا جايك المدخل الاجنبي ان شاء الله يعطي الموافقه وتفوت الامور ان شاء الله سموه ويتفاعلوا معنا المستثمرين الافاضل يتفاعلوا مع هذه المحطه لترقيتها نعم. في مرحله قادمه من خلال نشاطهم. الامر الثاني هو نحن اقترحنا على مستوى اللجنه، وكثير حتى من الفعاليات الاقتصاديه اقترحت هذا الامر، وهو ميناء جاف مهم جدا لتنظيم الحركيه الاستثماريه الاقتصاديه فيما يتعلق بالتصدير. انجاز ميناء جاف للولايه. الامر الثالث وهو ونثمنه بشكل قوي، وهو منحة رئيس الجمهورية منطقة تبادل تجاري الحر الطلب العربي نعم، هي 4 مناطق الجنوب الكبير صح. منها منطقة الطلب العربي اللي منحها رئيس الجمهورية، وهذا مكسب كبير لابد أن يفعل في المرحلة القادمة بشكل سريع إن شاء الله لينظم هذا الأمر. الأمر الآخر وهو توسعة المدرج الأساسي للمطار. لأن المطار ركت. المطار الآن راهو مطارنا الآن لا يعني ما يستقبلش الطائرات الكبيرة. لا بس ما يستقبلهاش، لأن ما عندناش توسعة للمدرج الرئيسي باش تدور فيه الطائرة الكبيرة. نعم جميل. الآن الحمد لله رب العالمين ناضلنا وطالبنا به بشكل كبير في توصية أساسية في دورة المجلس الشعبي الولائي الماضية، ورفعنا من أجله كلجنة والزملاء الأعضاء. الآن الحمد لله رب العالمين رسميا برمجت توسعات لمدرج المطار الراكات باش يعود من خلال بداية 2023 باش يعود المطار يستقبل الطائرات الكبيرة إن على مستوى الحجاج والمعتمرين. هذا مكسب كبير. وإن على مستوى الخطوط الدولية الباريس وإن على مستوى التصدير للخطوط الدولية المختلفة. هذا الركات ربما نتحدث عن جانب آخر في قضية الاستثمار، في قضية الواد اليوم علاش ما عندناش سوق وطني للبطاطا، احنا فقط سوق وطني للطماطم، باش ما ننساش سوق وطني للتمر. علاش هذه الأسواق باش ما ننساش هذه الملاحظة. نقول فقط من خلال منبركم الكريم نخاطب السادة المستثمرين، راي أبوابنا في المجلس الشعبي الولائي وفي لجنة التنمية والاستثمار مفتوحة، أبوابنا مفتوحة للتعاون لدراسة كل ما يتعلق بهذا الملف معهم أول بأول إن شاء الله. مرحبا بهم. حدثني على الجانب التحفيزي بالنسبة للمجلس الشعبي الولائي في لجنتكم هذا في جلب المستثمرين وفي استقطاب المستثمرين. احنا الآن رانا على مشارف بعد الدورة إن شاء الله. كنا اقترحنا في بعد الدورة على الأبواب تقريبا الأسبوع القادم إذا والله الأسبوع اللي بعده، أسبوع أو أسبوعين إن شاء الله، أسبوع أو أسبوعين الدورة. في برنامج المجلس في برنامج اللجنة يوم دراسي. أيوة. يوم جميل. دراسي متعلق بقانون الاستثمار الجديد، توعوي قانون الاستثمار الجديد. تبعثوا إن شاء الله لكل طبعا سنبعث لكل الجهات المختصة اللي عندها علاقة بموضوع الاستثمار، وخاصة الفاعل الرئيسي في الموضوع وهو المستثمر. جميل جدا. لنتشارك جميعا لقراءة لهذا القانون وبلورة آليات. نعم. وبلورة آليات للنهوض بواقع الاستثمار في الولاية. نعم. نأمل أن يتجاوب معنا إن شاء الله تكون هذه خطوات عملية إن شاء الله ترى النور بإذن الله من خلال هذه الحركية بإذن الله إن شاء الله. بارك فيكم. أيضا الموضوع قلت لك قضية خلق أسواق، خلق فضاءات أخرى جديدة. قضية البنية التحتية ما تحدثناش عليها، لم نتحدث عن قطار الوادي يا سيدي. المشروع هذا يبقى حلم، يبقى دائما. اليوم نتحدث عن ولاية راهي سلة غذاء الجزائر بنسبة 35% صحيح من البطاطا من مواد أساسية. اليوم ما فيهاش قطار. الحوادث كلها والمشاكل واقعة كل من الشاحنات تاع الشحن الكبيرة في الطريق هذا. الآن أنتم على مستوى مخططاتكم ومرافقاتكم وتوصياتكم ورفعكم لكثير من القضايا التنموية، حثوني على الموضوع هذا فيما يخص البنية التحتية. حدثوني عن الطرقات، ما تحدثونيش عن قضية في الحقيقة بدأ سي أحمد حبيت نعلق على لا حدثوني عن النقطة هذه الساعة. أنا جايها بعد نروحوا لها مش نروح لنقطة أخرى. أنا رايح مثلا القرارات الرئيس اللي أشار لها سي يحيى. قرارات الرئيس بالنسبة للقاء تاع مع الولاة فعلا كانت قوية جدا، وكان عندها الأثر
على جميع، سواء كان ولاة او كان اطارات. جهة تنفيذية. اكيد. ولانه في القرار تاعو كما قال سياح قرار سياسي، وكان قرار اقتصادي، وكان قرار اجتماعي. بالنسبه للجانب الاجتماعي كمعروف كمساعدات من ناحيه رفع الاجور، وكذلك من ناحيه الاقتصاديه، من ناحيه المساعدات الاجتماعيه، من ناحيه السكن، من ناحيه كذا، وكذلك من ناحيه الاقتصاديه، ولا وهي اعطاء الحريه اكثر للولاة من اجل اتخاذ القرارات اللازمه في الجانب الاقتصادي. كذلك رافق ذلك قانون الاستثمار الجديد الذي يعطي الافضليه ويعطي الاولويه بالنسبه للمستثمر، وكذلك المرافق كما شار زميلي جمال. لما نشير الى هذه الحزمه القرارات، لابد ان ترفق بقانون البلديه، ولابد ان ترفق بقانون الولايه، والذي كان اصبح معضله في الحقيقه، واصبح عائق بالنسبه حتى لرؤساء البلديات في قضيه الاستثمار على مستوى البلديه، قضيه الاستثمار وحتى في جلب الموارد. لا اعتقد ان السلطات العليا انتبهت لهذا الشيء، وهو في قرار في اطار تعديل قانون البلديه، وكذلك قانون الولايه، والذي نامل فيه الكثير، والذي قد يؤدي بنا الى ان يكون رئيس بلديه رئيس جمهوريه في بلديه على مستوى البلديه، لانه نعتبر ان البلديه هي الخليه الاساسيه بالنسبه للاستثمار وللتنميه. نعم. كذلك اذا كان تحدثنا على شيء هذا يقع نروح لجهه اخرى من الناحيه السياسيه، كذلك يقع على عاتق هذا الشيء على الاحزاب، لانه الاحزاب السياسيه نعتبر انه شريك اجتماعي وشريك سياسي بالنسبه للقرار اساسي. يقع على عاتق الاحزاب السياسيه اختيار الشخصيات القادره على تسيير البلديات القويه. لا يقع على حسب الاحزاب السياسيه كذلك اختيار الشخصيات القادره على تسيير البلديات، وكذلك قادره على اتخاذ قرارات، اختيار الاطارات بالنسبه للمواضيع له. هذا الشيء لانه بالنسبه لتحليلنا كانت ما نحطوش العائق كله على الجانب الاداري، حطوا كذلك على الجانب الاجتماعي والمجتمع المدني، وكذلك على رؤساء البلديه. كانوا رؤساء البلديه عاجزين على التسيير، عندهم موارد وعاجز على التسيير. احنا نتحدث عن هذا العجز على مستوى التسيير، على مستوى الكوادر. احنا قلنا بالخلل وتحدثنا مش في الاراده السياسيه اللي تحدثنا عليها لما تحدث خطابات الدولة الجزائرية ورئيس الدولة يتحدث على أن هناك مستقبل ظاهر، وعلى أن الجزائر جديدة، وعلى أن إدماج الشباب، وعلى أن سوق الشغل راح تفتح لتشغيل الشباب. لكن الإشكال المطروح الآن على هذه المعوقات الحقيقية على مستوى الإدارة، على مستوى التنفيذ، على مستوى السياسات المتخذة، على مستوى الاستشراف والتفكير الاستراتيجي في التنمية. لازم احنا نفكروا اليوم في واد عام أكيد 2030 2040 2050 كيف تكون هذه الولاية. لازم نفكروا في المستقبل من خلال هذه المجالس اللي انتم انت حثوني على الجانب هذا، خاصة فيما يخص الاستثمار المستقبلي. يزينا من الماضي يا سيدي. نتحدث اليوم حبيت نتوجه برك الاسواق الاسبوعيه اللي قلت عليها احياء اسواق كبرى وطنيه. نعم. حبيت نعرج له لانه هذه المداخله اللي درتها لابد منها مقدمه باش توجهوا للشخصيات البلديه وكذا الولايه. الوقت يدهمنا غير بسرعه. سبحان الله. نعم. هو الموضوع مهم على كل حال. نعم. موضوع كبير وموضوع يستحق وقت اكثر من هذا، ولكن نحاول نختصره. بالنسبه للمجلس الشعبي الولايي كانت عندنا اقتراحات في كل الاجتماعات بالنسبه للتخطيط الاستراتيجي لهذا المجلس. نعم. والخطوط العريضه لهذا المجلس، العهده الانتخابيه. وكنا في مخططاتنا هي ولازم تخرج في دوريات سبحان الله الناس وتشوف. نعم. ومن ضمن المخططات هذه كانت جلب الجانب المالي. نعم. وكيفيه الاستفاده او زياده الموارد الماليه، ومنها الاسواق الاسبوعيه اللي كنت تحدث عليها سيدي. لابد. وبالمناسبه كاين واحد اللجنه ولائيه هنا اللي ترأسها السيد الوالي، السيد الامين العام في كمعوض له، كذلك فيها مدير التجاره وفيها حتى اعضاء من المجلس الشعبي الولايي. هل اللجنه تعنى بتنظيم الاسواق الاسبوعيه والاسواق الولائيه بالنسبه للولايه؟ جميل. كان عندنا فيه اقتراح مع السيد الامين العام والسيد الوالي، والذي راح يعطيه اهميه كبيره ذات المشروع هذا، ولانه يعتبر مورد مالي اساسي بالنسبه للبلديات. لانه باش نعالجوا البلديه لازم نعطوه نوفروا لها موارد ماليه. أنا ديما نركز على الجانب المالي وكذلك الجانب البشري. نروحوا للجانب المالي اللي باش تدعم البلديه، خليها البلديه تستثمر. ما نقعدش انا كل مره معناتها كدوله راني نزيد فيها، راني نزيد نكمل لها. نعم. انا حبيت حاجه اخرى بسيطه. انت مع المستوى الميزانيه بلديه الواد مثلا ما تلقاش موقف سيارات، باركينج ما كانش. تصور انت الان الازمه اللي تعيشها مدينه الواد تعتبر عاصمه الولايه من خلال الازدحام. راني حبيت نركز على ومصدر استثمار كبير. صح.
يعني مش كش عندنا 4 أو 5 في عصر هذا الولاية. يتطلب سي احمد، نعم. هذا يتطلب حتى مجتمع مدني واعي، لانه كي تجي تقرر تطبق انت في قراراتك اول ما ينوض لك الشعب هذا كيفاش هذا زوالي هذا ما علاش تخلي فيه تحرم فيه ولا دير، بينما هي حاشيه لازمه، لازم حتى وعي الفرد يتكون فيه الجانب الاقتصادي مليح. نزيدك حاجه اخرى سي احمد، بالنسبه كما قلت تشكيل الاسواق قلنا في زياده المورد المالي للبلديه، اصبحت المورديه معناتها قادره تستثمر. وانا حبيت حتى في القانون الجديد ان شاء الله تكون انه يعطوا الاولويه للبلديه انها تستثمر. على ما تستثمرش سيدي البلديه نعتبروها ككائن معنوي. يقول لك انا درسته واليوم راه مبشر بالخير. ان شاء الله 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 البلديه ان شاء الله ان شاء الله سي احمد. نعم، لان ربما الانشغالات التي تروح حثوني في نقطه مهمه جدا. بالنسبه للاسواق هذه نقطه. خلينا نحدث عن بلي الواد، المرتكزات الاقتصاديه الكبرى في ولايه الواد. عندنا القطاع الفلاحي وعندنا القطاع السياحي ونسينا القطاع التجاري المهم جدا. قطاع اليوم ولايه الواد تصدر في اللحوم، تصدر في البطاطا، تصدر في ومزار لكل الولايات الجنوبيه. هو ما تقدر شوف هنا بهذا السوق هنا بس يعطيك الصحه. هذوك انت حطيت صبعك شوف بهذا ولايه السوق. الواد وبالاخص بلديه الواد ما تقيم لهاش قيامه لو كان ما يتنظمش سوق الواد. نعم. لو كان سوق الواد ما يتنظمش ومن خلال سوق الواد تعود كان عده اسواق جانبيه في الاحياء صح. الكبيره في ولايه الواد. احنا ما نروحوش نديروا سوق جواري نديروا في 8 ماء في طرف الدنيا مقابل الصحراء وعوامي ونقولوا راه ما نجحش. نعم. لا نروحوا الاسواق الجواريه، نروحوا الاحياء الكبيره، نروحوا الاصنام نديروا فيها سوق جواري، نروحوا للشهداء نديروا سوق جواري، نروحوا للقاره نديروا سوق جواري ونشوفوا اسكو ينجح ولا لا. لازم يخرج السوق. سوق العشاش هذا لازم يتنظم، لازم يتنظم ولازم يخرج من ثم. لازم يعود سوق ما ياثرش عن الحركه تاع المرور. نعم، لان الناس كلها نقطه واحده. راه سيركيلاسيون كبيره في ولايه الواد الجماعه راهو سببها سوق. من اللي نشفه من اللي تخلقنا هو طريق واحد وكل يوم راه تزاد الطوموبيلات. الناس كلها هابطه في السوق نقطه واحده. لازم الادارات تخرج من ثم. لازم السوق هذا وين يتفرع. قال سوق، قال كاين سوق تاع قش ثم، قال سوق تاع المواد الغذائيه هني، قال سوق تاع الحشاوش هني، قال سوق تاع المدن الجديده كلها تتميز باسواق متخصصه عند الجوال. فتحه. نعم. كما اشرت سي احمد هذه راهي من باب التخصص. هذه راهي للاسف حنا رانا نتاج سلوك استعماري. فرنسا مركزت كل المؤسسات لان الجانب امني بطبيعه الحال مركزت كل المؤسسات، السوق، الادارات وكلها في نفس باش تسهل السيطره عليها وحمايتها. المفروض احنا نخرجوا من هذا. نعم. نفتحوا الافاق. نعم. بدوله الاستقلال الحمد لله رب العالمين. نفتحوا الافاق، نحرروا اسواق جديده، نحط ضغط على المركز. جميل. يحل كثير من الاشكاليات. نعم. سواء كان في الضغط المروري، سواء كان في كثير من القضايا. نعم. حرر المساله. اذا هذه واضافه النقطه هذه نقطه اخيره. هذه متعلقه بالافاق الاستراتيجيه في التخطيط لمدينه الواد مسبقا. مدينه الواد الجديده ما تكونش مدينه لو كان ما تكونش مدينه نظيفه. أنا نعم. لك نقطة واحدة أخرى، احنا عندنا مشكل في بلدية الواد. صح. أنا شوف حمد إذا كنا نهضروا بالحقيقة. نعم بالحقيقة. نهضروا بالحقيقة. احنا بالك رانا نصنفوا بالك نخلصوا في الوطن من ناحية الوسخ. نعم. وهناك إرادة من عند، نقول لك إرادة من عند الوالي ومن عند الجهات المختصة حابة تمشي بالنظافة، ولكن النظافة هذه وين لازمتها نديروا زمان ولا 3. نعم. احنا بلدية الواد رانا شوف بلدية الواد في عامها الأول، بلدية كبيرة متناثرة الأطراف، فيها عدد كبير من السكان، تجمعات سكانية كبيرة، ربي يعاون رئيس البلدية ومن الشعب البلدي، ولكن احنا كان عندنا نظرة للنظافة في بلدية الواد. لازم بلدية الواد تتقسم، ولازم أعضاء من الشعب البلدي تاع بلدية الواد يكونوا كل حاملي لنفس المسؤولية. ما نظنوش كاين كتلة ممثلة، كتلة مش ممثلة، كتلة راهي تخدم، كتلة راهي ضد. لا، احنا النظافة هذه وين كل حي ممثل بمنتخب. والله يا سي فارس يديروا كل دقيقة. أنا نعطيك نظرة خفيفة. كل حي المنتخب بتاعه يكون على رأس لجنة النظافة مع المجتمع المدني مع مقدرات البلدية. والله كان نقضوا على قضية النظافة في بلدية الواد اللي راح تأثر حتى على انعكاسنا كسوافة رانا نظاف. ماناش هنا في الاسواق الجواريه تاعنا وفي الطرقات تاعنا كلها وسخات وكلها امور كما هكذا. هذا شيء ما يشرفش بلديه الواد. وحنا رانا من هذا المنطلق ندعو المجلس الشعبي البلدي ومن خلاله كل فعاليات المجتمع المدني انها تكون يد واحده من اجل نظافه بلديه الواد. والله يصدقني حتى سي باش ما يكونش الواقع معناتها ما نحطوش العاتق سي احمد على جهه واحده. انا نشهد من داخل البلديه يعني، وكان عندي بهم اتصالات. والله يصدقني رئيس البلديه والمجلس تاعو راه قايم من ناحيه النظافه. شي حدك رئيس ولكن يقول لك عندي ديون والبلديه غارقه في الديون. المشكل ما نقدرش انا نعطيك واحد اشكاليه سي احمد كما قال عنها سي فارس. قال لك من ناحيه النظافه يجي في بلاصه مثلا، البلاصه هذه وين رئيس البلديه ينظفها تو
يرجع بعد غدوه يلقاها مسخ ابشع من بكري. حقيقة مرة. اذا كانت حثوا على النظافه خلينا نفهموا حتى سلوك أنا. فردي، حتى هي لازم سلوك اجتماعي. البلديه لا تسير بالكميه اللي تسفي الزبله. راني معك. لابد تكون هناك مؤسسة ولائية مختصة للنظافة صح. كباقي الولايات. علاش احنا نتعاملوا مع خواص ومع كرايل ومع شاحنات يمشي ويثرثر في الزبلة. كاين صح، ولكن الحلول الترقيعية ما تخرجش علينا في قضية. فعلا ربما نختم بفكرة أخرى معك سي يحيى والحديث الجميع. كيفاش نخلق نوع من التصور المستقبلي لدى كل الفئات الفاعلة، إن على المستوى الاقتصادي، على المستوى الثقافي، على مستوى الجامعة، على مستوى كل المؤسسات الحية اللي عندها علاقة بترقية هذا المجتمع في بناء تصورات مستقبلية في مدرسة الوعي. كيفاش نوعي الناس بالمضي قدما ونفكر في المستقبل، وكيفاش راح نغير هذا المستقبل، وكيفاش نكونوا جماعات مدنية حقيقية ضاغطة حتى على السلطة التنفيذية في تنفيذ مشاريع وإرادتنا نحو التغيير ونحو بناء مجتمع معناها نامي حقيقي في هذا الجانب. شكرا أستاذ أحمد. فيها جدلية فكرية كبيرة جدا. نحن في الجزائر يعني أنا في نظام يعني نمارس من خلال وزارة المالية، من خلال مجلس الوزراء، نمارس في نظام اقتصادي مفتوح. نعم. ولكن بخلفية اشتراكية. ما يمكنش تنجح الجزائر واي دوله تحب تخرج من العالم الثالث ولا العالم النمو الى عالم التطور الا اذا كانت ناحيه الخلفيه الاشتراكيه والخلفيه الاجتماعيه. نعطيك مثال. نروح لنقطه النظافه العموميه. انا كنت مسير رئيس بلديه وكنت عندها صايره تمثل حي من احياء بلديه الواد. نعم. ما يمكنش ينجح رئيس البلديه مهما كان في تسليم ملف النظافه العموميه. لعلاه؟ هو فيه ثلاثه محاور النظافه. المحور الاول محور تتكفل بالنظافة. المحور الثاني محور توعية، المواطن يكون واعي. تشاركية. والمحور الثالث محور رقابة أمنية رادعة. تدي شرطة العمران، وين شرطة النظافة؟ وين شرطة المياه؟ شرطة المياه وين؟ إذا ما يقدرش تنجح أي بلدية إذا كانت هذه المؤسسات تنتقل من القطاع العام إلى القطاع الخاص. مش مؤسسة ولائية. كل المؤسسات الولائية راهي كلها عليها ديون، والدولة راهي تتدخل باش تنجح وتعاون مؤسسات الولاية. إذا ما ننجحوش إذا كان قانون البلدية يسمح رئيس البلدية باش يدير مؤسسات خاصة. فين نعطي مثلا النظافة العمومية يكون فيها مستثمر. هذا المستثمر يكون عنده كيفاش القمامة مثلا. احنا دارونا في الواد منطقة الردم التقني. هاي خلاص، هاي ساتوري، هاي خلاص. وش مازال وندير القمامة وفيها اللي طاقس على البلديات عباك ضريبة مهولة. مش جراتويتمون راهي. ولا شخص اي بلديه السنه هنا يدخل الاستثمار حتى في اعاده يعني عارف التدوير. عارف مليحته مخرله. البلديه مش ردم التقنيه مؤسسه اقتصاديه الأجور نتاعها محترمه. اذا ما يمكنش باش ننجح اذا كان سياسه مركزيه ولا مركزيه وطنيه ومحليه تعنى بهذه الملفات. ملف النظافه العموميه لازم ملف مؤسسه خاصه، لازم يتباع في المزاد العلني. الملف تاع مثلا الكلياج ببليك كل يوم يصلحوها من تميل، لازم يروح المؤسسه خاص. ما يمكنش ينجحوا حتى في الطرقات. كيفاش تنجح تركيا وماليزيا؟ كيفاش نجحوا بالتكنولوجيا؟ المسؤول تاع الطريق هو الاستثمار. ما زلنا أين تطبيقات الحديثة الآن في تطوير مدننا حتى في من خلال الآليات والإمكانيات؟ لابد من تفويض الأسواق. اسمع قضية التدوير اللي يحكي لك عليها الأسواق. كيفاش نستطيع ترد هذه مزبلة نردمها؟ علاش؟ الأسواق فيها الكرتون، فيها الزجاج، أحمد، فيها الحديد، فيها كل شيء. علاش تفرز وتصبح منتجة وتكون في ملف النظافة العمومية لازم استثمار خاص عن طريق التكنولوجيا وعن طريق استثمار فعلي. على ندير نستثمر في صناعة الأعمدة الكهربائية وفي صناعة التعليب ونديروا الاستثمار الخاص في النظافة. في جانب تجاري وفي جانب اقتصادي وفي هذا يدخل في الرؤية، جانب حضاري. هذا في يدخل الرؤية المستقبلية. نزيدك حاجة أخرى. الأسواق ما تنظمش الأسواق. سمحوا لي، عندي نظرة متشائمة. ما يكون رئيس البلدية. احنا النهار فتحنا درنا أسواق البيع بالجملة تنظمت. الآن في كل حي واش كاين سوبر ماركت، صح ولا لا؟ كاين مركزية. أنا معاك يا أخي. كاين محل تصيرة عندنا سوبرات. كون نعطوا الاستثمار إذا اللي في كل حي كاين منشأة فيها اللحم وفيها الخضرة وفيها الملابس كما هي. إذا اللي هذا هو المارشي كوفير. ما يمكنش ننجحوا.
إلا إذا كان سوق المدينة أعطيناه للقطاع الخاص، مش عن طريق نظام النكس، عن طريق نظام الاستثمار، يسيروا ويرجعوا ويديروا فيه توسعة ويملكوا جزئية ويحسنوا ويملكوا جزئية عن طريق شراكة بين القطاع العام والقطاع الخاص. احنا نروح اعتداء حتى ما تنجحش الاعتداء حتى ما الشيخ حميد ما تنجحش العمومية. ما تنجحش المكاسب. اليوم اللي زركات عطيت عليها والشارع عديت نصف قصبياج الدولة. اسمع قصبياج ما تسير الماء عندنا لا ديو تسير في الماء. هي لا ديو مؤسسة اقتصادية بس اي دعم دولة. اعطيه الاستثمار الماء، اعطيه الاستثمار الخاص. يجي لسي يوسف ما يخلصش يدخل على جوستيس. ما يمكنش ينجحوا مواردنا المائية. لكن شوف ما يمكنش تنجح الجزائر في قطاع الاستثمار قطاع التجارة إلا إذا كان رحنا للقطاع الخاص بالعمق مع رقابة عمومية. ولكن حتى على المستوى المحلي نعطيك مثلا بيت الواد باش راني ندافع على السبادية المحترم. بيت الواد كاين 1700 عام من النظافة ما يقدروا يديروا والو. كنت حتى كنت 4000. مش مشكل موارد بشرية، مشكل موارد تسيير. 1700 عام من النظافة. المريض مريض وعنده اللازم وعنده الإعاقة حركية، واحد عنده إعاقة سمعية، واحد عنده إعاقة بصرية، واحد عنده إعاقة في ضميره. كمايا شيخ أحمد. إذن التوجه العام ننطلقوا من الأسواق، سوق المدينة تاع الواد، الأسواق الجوارية، الأسواق المركزية. باش تنجح لازم ننتقل من القطاع العام للقطاع الخاص برقابة عمومية. إن شاء الله نتطوروا في قوانيننا ونتطوروا ربما في القوانين استثمار جديد. ربما نتحدث على المستوى الوطني ولا تتحدث على المستوى الثقافة. حتى شيخ حمد حتى على المستوى المحلي لازم المستثمر ينتقل من الاستثمار الصناعي للاستثمار الخدماتي. هذا يا أستاذ يحيى ما نبرئوش التقصير والعجز القائم على سوء التسيير وعلى الكوادر ما هيش في مستوى هذا التسيير. في عام نعطيك حاجة بسيطة جدا ما عندهاش علاقة لا بالموارد المالية ولا عندها علاقة بالثقافة الاستثمارية. هذا مشروع على المستوى. في 2004 أنا زرت فرنسا، والله غير محل بسيط جدا، محل تجاري بسيط جدا بصح فيه كلش. هذا جناح اللحوم، هذا جناح اللحوم البيضاء والدجاج والبيض، هذا جناح المواد الغذائية، هذا جناح الخضر والفواكه، ومن بعد هذا حمام، هذا حلاق، هذا صوار، كل خدمات، هذا ملابس، جوانب خدماتية ما يتعداش 10 في 10 صاحبي مع ليزيطاج. ربما انت راك تتحدث عن العمل الاسواق المقطعه وهذا المقصود، وانت تتحدث عن العمل الجواري او التجاره الجواريه حتى مركزي. نعم. سوق مركزي انت في الواد تجيب 4 مستثمرين كما قالوا الخاوه وتقسم الواد على 4 وتعطيهم اسواق مركزيه ولائيه، يغنيك التنافس والنظافه والرقابه. وبعد تجيك الجبايه قال عليها الاستاذ يوسف، تجيك الجبايه. ربما هناك اختلاف. انت راك تتحدث على مستوى النظري، على مستوى التأطير، على مستوى الاستشراف، راني معاك. ولكن على مستوى الواقع عندنا أزمة رجال، عندنا أزمة مسؤولين، عندنا أزمة ضمير، عندنا أزمة أخلاق. هذه أزمات نقولوها سواء كان من طرف المواطن ولا على المستوى كذا. سبحان الله. في هذا الإطار إضافة إلى ما ذكره عندي ثلاث قضايا مهمة. أنت كنت تقولي وش لازمنا نديروا الآن أكيد كولاية بمختلف فعالياتنا وكذا. شوف نقول الأمر الأول لتفعيل التنمية في الولاية. الأمر الأول الشعب في عادته لازم يكون شريك، ولازم يحرص على هيكلة نفسه. لازم الشعب يكون يعني يحرص على الهيكلة، بمعنى الهيكلة المجتمع السياسية ولا الهيكلة الجمعوية. هذا أمر مهم جدا. الأمر الثاني انخراط النخب في المجالات المختلفة. احنا يراه لازمنا نعترف أن النخب نتاعنا جزء كبير منها راه جزء منسحب. كي نقول النخب لازمها تنخرط في المجالات المختلفة، في المجال الفكري والثقافي، في المجال السياسي، في المجال الاقتصادي، في المجال الجمعوي، في المجال لازم النخب يكون عندها حضور فاعل في هذه المسألة. لأن فعلا أي منطقة قريب نخبها الشعب إذن يتهيكل، يحرص على الهيكلة. انخراط النخب والأعيان كذلك، لا بد للولاية أن يكون لديها أعيان حقيقيين يكونوا شركاء فعلا، عين راصدة وداعمة ودافعة للتنمية في الولاية، مساعدة لكل الجهات اللي عندها علاقة بالموضوع، سواء كانت جهات تنفيذية أو جهات المنتخبة. أنا أقول تبديل كلمة الأعيان بالفعاليات.
بغض النظر عن المصطلح، لا مشاحة في المصطلح، كلاسيكي لا مشاحة في الاصطلاح، ما عندهاش علاقه بالتنميه، لا مشاحة في المصطلح، اعتقد انه السيد لا مشاحة في المصطلح، لا مشاحة في لا مشاحة في المصطلح، الفعاليات فعاليات او اعياد، لا مشاحة في المصطلح. نعم، لا هي قريبه، هي قريبه من المجتمع المتحضر، صحيح. المجتمع المدني الفاعل هو ليزاكتيفيتي الفاعله حقيقه، سواء كان مؤسسات مجتمع مدني فاعله، لان لما نتحدث عن اعيان ما عندناش اعيان في هو الوقت استحمد أصلاً. النقطة هذه بين قوسين، هو كاين مشكل كبير احنا رانا اليوم ما تكلمش عليه سي احمد، هو مشكل عدم الثقة والهوة بين المواطن والإدارة. أو هنا بيت القصيد، أنت كيفاش انخرطت في عمل جمعوي ولا في عمل مدعم للإدارة وكان هو كبيرة بين المواطن والإدارة. احنا الحمد لله المجالس المنتخبة عندها شرعية وجايب انتخابات نظيفة، نتمنى ان شاء الله ان من خلالها تكون ذل لك العقبات وذل لك الهوة هذيك بالاداره وبالمواطن. هو الاشكال هنا، او تلقى انت، او نعطيك مثال، نروحوا مثلا البلديات الكل، انت تحوس عن رئيس لجنه حي في بلديه ما تلقاش، تحوس بالبلان باتري يقول لك لا ما نخدمش هنا، ليه؟ لان ما عندهاش ثقه في العمل تاع البلديه، ما كاش استعدادات. لما هو هذه تنقص باذن الله ان شاء الله نروحوا للامام ان شاء الله. اذا اعتقد ان هناك عده مستويات نعمل عليها، المستوى القريب والمستوى المتوسط والمستوى البعيد، حتى لا نخلط هذه الامور. اليوم نتحدث عن المستوى القريب، كيف نفعل ما هو في حدود امكانياتنا جانب التنميه. خلي البعد الاخر راهو يتخدم بعد 10 سنين وبعد 20 سنه ولا بعد قرن، هذا شيء اخر، هذا يكون نصب اعيننا. هذا في حاله ما اذا كانت هناك نخب حقيقيه واعيه بمسؤوليتها اتجاه وطنها. اضافه بسيطه سمد بالنسبه للحديث سي جمال وسي فارس، هو الموجوده بين المواطن والاداره هو حقيقه هو كبير ياسر، وزيد حتى المجتمع المدني. ماذا بينا نكونوا فرد يقدر انه يتواصل مع الناس كل، مع الاداره سواء كان مع المواطن كذلك وسيط. علاش النفور ما بين المنتخب يا يوسف تقول لي نكونوا فرد، تقول لي نكونوا فرد، راك تتحدث في مجال بعيد. جميع كي يقول لي نكون فرد يبدا من المؤسسات التنشئه الاجتماعيه، يبدا من المدرسه، الاسره، الجامعه وغيرها. هذا وقت، هذا على المستوى البعيد. نتحدث على المستوى القريب. نزيد حاجه اخرى اليوم عندنا واقع مزري كيفاش نعالجوه في اللحظه هذه. نزيد حاجه اخرى. رئيس الجمهوريه كان اشار لها في خطابه، هو القطاع الخاص. ما نظلوش نشوفوا القطاع الخاص وكانوا عدو. القطاع الخاص راه مرافق كما قال سي يحيى. نزيد حاجه اخرى بالنسبه القاتله تاع الاستثمار. احنا اهملنا حاجه ما تحدثناش عنها لحد الان، هي الجامعه بالنسبه لنا هي القاطره الاماميه لاي استثمار وحركه تنمويه. الجامعه اليوم فيها دار المقاولاتيه وفيها حاضنه اعمال، وفي اليوم سياسه جديده على مستوى الجامعه نحو الانفتاح عن السوق أكيد. وربما فيه رغم كل شيء في سياسه جديده الجامعات مش تعتمد رغم كل شيء في قضيه تطبيقات البحث العلمي في مجال. كان عندنا احساس، وكان عندنا احساس وانه كانوا الجامعه معزوله عن ربما هذا يطول الحديث. هذا باش نزيد نعطيك حاجه اخرى. هنا كان عندنا واحد الاقتراح في اللجنه الماليه وبالنسبه للمجلس كذلك، هو تثمين الاختراعات، براءة الاختراع. ما زالت فيه إن شاء الله حصة قادمة أخرى، لأن الحصة هذه لا تكفي، وربما حصة ثالثة في هذا الجانب إن شاء الله نكملوا فيها. راح تكون الربع معي في الجوانب الأخرى، راح نحدثوا ربما بأدق الأشياء حول، ما لحقناش فيها الوقت اليوم، حول التنمية القطاعية. كل قطاع تحدثوا عليه في ولاية الواد، ماذا بيت بدوني ارقام المره الجايه يكون حاضر ان شاء الله. حبينا حاجه اخرى، الجانب الصحي، الجانب التجاره، الجانب الصناعي، حتى نكونوا عمليين اكثر، ونكونوا ربما نحطوا يدينا على الجرح في التنميه في ولايه الواد بدل ما نبقوا ننظروا فقط. صح. ككلمه ختاميه سي تفضل. كلمه ختاميه لكل منكم دقيقه ان شاء الله. حبيت برك نعرج الى هذا كمل كلامك. نعرج الكلمه. حبيت نوجه تحيه للسيد رئيس المجلس الشعبي الولائي السي عز الدين حساني، والذي أعتقد أنه قائم بدوره على أكمل وجه، وفي الحقيقة كان يتحمل في واخذ على عاتقه مشاكل الولاية ومشاكل المواطنين خاصة، لأنه الاستقبال كما نقول لك سي أحمد راهو تقريبا اليوم كامل تقريبا ما عندناش وقت كبير، معناتها اليوم كامل هو في استقبال المواطنين وتبني مشاكل المواطنين. حبيت نوجه له تحيه، كذلك نوجه تحيه للسيد الولي اللي كان عندنا معه اجتماع في مؤخرا اول ما كان اول لقاءاته، وحقيقه تم طرح المشاكل الوليه تقريبا من كل اعضاء المجلس ومع اعضاء المكتب الدائم بكل اريحيه وبكل موضوعيه وبكل حريه. شكرا جزيلا. كذلك اللي حبيت نرد على رد التفاعل، كان متفاعل معنا، وكانت القضيه الاولى له بالنسبه لي هو الاسينيسمو.
ربما نديروا حلقه اخرى على الوالي وعلى الولايات، وربما لابد من تثمينه. وبارك الله فيكم نستضيفوه ذات في بارك الله فيكم الاسره الاعلاميه، ومن خلالكم توجه الى كل المستمعين والمشاهدين، والسلام عليكم ورحمه الله. دكتور بدوري الحقيقة نثمن انسجام المجلس الشعبي الولائي بمختلف كتله وأعضائه ورئيسه اللي نشكروه بالمناسبة أيضا. المجلس راهو منسجم، مما ولد حركية مهمة جدا الحقيقة لكل لجانه، لكل أعضائه. نثمن هذا الأمر، ونأمل إن شاء الله أن يتضاعف في المرحلة القادمة. الأمر الآخر أيضا نأمل إن شاء الله أن الجميع يكون على قدر المسؤولية، جميع الجهات للنهوض بالتنمية في هذه الولاية الحقيقة التي تتطلب جهودنا جميعا، تتطلب نضحي جميعا بوقتنا وبجهدنا من أجل أن تكون رائدة وتبقى رائدة فعلا في المجال الاقتصادي والمجال التجاري والمجال الثقافي والفكري والمجال السياسي. نأمل إن شاء الله المرحلة القادمة يكون أفضل بإذن الله عز وجل. إن شاء الله بإذن الله. أستاذ فارس. أولا شاكرين لك سي أحمد هذه الدعوة وهذا اللقاء الشيق. إن شاء الله احنا تكلمنا في بعض من الكأس، ولكن هناك فرص للتنمية بولاية الواد. هناك مجهودات لرجال أصابوا في أشياء ولم يصيبوا في أشياء. احنا بإذن الله إن شاء الله راح نكونوا مرافقين للتنمية للولاية، وراح نكونوا مرافقين للسيد والي الولاية والجهاز التنفيذي والسيد رئيس المجلس الشعبي الولائي السيد المحترم، اللي إن شاء الله رانا بيد من أجل قيادة التنمية في ولاية الواد. احنا على مستوانا وعلى مستوى الأرندي في ولاية الواد شكلنا لجنة ولائية تقنية لمرافقة التنمية في ولاية الواد وإعداد فرص التنمية في هذه الولاية. إن شاء الله بإذن الله راح تكون أيضا هي دافع للتنمية في الولاية، وراح ترافق إن شاء الله الجهاز التنفيذي والمجلس الشعبي الولائي. مرة أخرى مشكور سي أحمد وبارك الله فيك. أستاذ يحيى لك شرف الكلمة الأخيرة. مشكور أستاذ أحمد، ومن خلالكم اللي الأستاذ القدير أستاذ العربي بريك حيوه من هذا البلاط، خلوه من هذا المكان، وكذلك قناة التحرير ويب. أثني وأثلث على احتراماتنا وتقديرنا وتعاوننا مع السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي الأستاذ عز الدين حسني، ومن خلاله لهياكل المجلس الشعبي الولائي وكل أعضاء المجلس الشعبي الولائي وكل موظفي المجلس الشعبي الولائي. ونثني ونثلث باحتراماتنا وتقديرنا ووقوفنا مع السيد والي ولاية الواد، ومن خلاله الهيئة التنفيذية سادة المدراء وسادة رؤساء الدوائر. وفي الأخير نهني وندعم ونعزز ونقف جدار إسناد مع السادة رؤساء المجالس الشعبية البلدية. في الحقيقة هم في محرقة بين الإدارة، بين الشعب، بين المجتمع المدني. نحيي من هذا المكان، نقول لكم عندكم فرصة كبيرة، فرصة السيد رئيس الجمهورية في إعطاء البرنامج التكميلي، هو بسيدي التكميلي، هو FCCL، هو برنامج التضامن. فكونوا حريصين كل الحرص على انتشال المبالغ المالية وعلى إقناع السيد الوالي والسيد رئيس المجلس الشعبي الولائي هذه معركتكم بأخذ حصة وافرة. ونقول للسيد رئيس البلدية الناجح هو الذي يستطيع أن يقنع الهيئة التنفيذية والهيئة المنتخبة، يقنعهم بعديد المشاريع، ثم يكون حريص على إنجازها من حيث نظافة اليد، من حيث قوة الإنجاز، من حيث اختيار الأماكن الحسنة، من حيث جدوى المشروع، من حيث الإنجاز السريع، ثم استغلاله. تحيتي الحقيقة الأولى والأخيرة للسادة رؤساء المجالس الشعبية البلدية، نحييه من هذا المكان. وأبواب المجلس الشعبي الولايي كانت ولا زالت ستبقى مفتوحة للسادة رؤساء المجالس الشعبية البلدية. والكلمة الأخيرة للسادة النواب البرلمان بغرفتيه في ولاية الواد. سيد رئيس المجلس الشعبي الولائي أعطاكم الدعوة المفتوحة والتنسيق المفتوح. المجلس الشعبي الولائي في الحقيقة السيد الرئيس يقترح على النواب فتح مكتب لنواب البرلمان في المجلس الشعبي الولائي. خلي هذا الحديث إن شاء الله يكون الأسبوع الجاي. وفقنا الله وإياكم لما فيه. والتحية الأخيرة للزملاء اللي أشكركم معنا. جزيل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على حضوركم معنا اليوم، وعلى صراحتكم، وعلى طرحكم للحقائق، حقيقة التنمية في ولاية الواد. وربما الحديث على التنمية في الواد صعب جدا نظرا لتراكم المشاكل ولتراكم المشاريع ربما المتوقفة عدة سنوات، وربما
صعوبة خلق وعي كامل لدى الساكنة في تتبع عملية التنمية والشراكة الحقيقية على مستوى المجتمع المدني الذي نرجو منه أن يرتقي إلى مسؤوليات الحقيقية. واليوم رئيس الجمهورية خلق ما يسمى بالمجلس الأعلى للمجتمع المدني، ومعناه أصبح عنده دور المرصد الوطني للمجتمع المدني، وأيضا عنده دور دستوري موجود الآن كمجتمع قائم إلى جانب السلطة، عليه أن يقوم بدوره. وعلى المجتمع أيضا، لأن التنمية عملية مركبة فيها المواطن الصالح، المواطن الذي يشارك، المواطن الذي يقترح. ربما في كثير من المجالس أعتقد مفتوحة للاستشارة وللحديث، وإحنا مؤسستنا الإعلامية إن شاء الله راح تكون أيضا منبر مفتوح لمراقبة ومتابعة التنمية وللحوار وتقريب وجهات النظر بين المواطن وبين المنتخبين. أيضا إن شاء الله في المستقبل نتفائلوا خير إن شاء الله بإذن الله، ونروحوا الكل، لأننا أبناء هذه الولاية وأبناء هذا الوطن. كيف نقدم العمل لأنفسنا بالدرجة الأولى ولساكنتنا ولأبنائنا ولأسرنا وإلى أسرتنا الكبيرة الوطنية أيضا. اليوم الجزائر تشهد تحديات كبرى، إن شاء الله خرجنا من عنق الزجاجة التي مررنا بها، كثير من النقاط تجاوزناها، واليوم الجزائر إن شاء الله بإرادة أبنائها الحرة تصنع التنمية من جديد مع هذا الجيل الذي إن شاء الله سوف يندمج في هذه العملية كما اندمجت أجيال قبله، ويكون معناها خير خلف لخير سلف في هذا الجانب. أشكركم وأشكر الذين تتبعونا على مستوى الصفحة، وهم كثر بآرائهم وبأفكارهم. للأسف ما قدرنا نقرأ، ولكن رسائلكم أقول إنها إيجابية كلها، بما فيها احتجاجاتكم وبما فيها ما تطرحون من أفكار وبما فيها من قلقكم نحو هذا التربية هذه التنمية. أعتقد الكل مهتم بهذا الجانب، وأعتقد ما فيش مواطن ابن هذه الولاية مش مهتم بهذه التنمية، كل على قدر مفهومه وتصوراته، ولكن علينا أن نقرب هذه التصورات وهذه التوجهات. أشكركم من جديد، كما أشكر العارضة التقنية فتحي شايب الذي صبر معنا هذه المدة ما يقارب ساعتين. هذا أحمد ديدي يحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.